بتبدأ حكايتنا مع وانغ شيان، أحد المرشحين لدخول طائفة الشيان العظيمة، واللي لما بيروح لمكان اختبار الطائفة عشان يحصل على مكانه فيها، وخلال طريقه بيلاقي رسائل كتيرة من النظام بتقوله إنه بيزيد يوم زيادة في عمره. فبيقول وانغ في نفسه: أنا وانغ شيان كنت موظف عادي في أحد الشركات لحد ما لقيت نفسي في العالم ده، ولسبب ما غريب حصلت على النظام بيزود يوم كامل على حياتي بكل ثانية، فطالما لسه أعضائي الحيوية وروحي موجودين قادر اكمل حياتي ولا كأنه اي حاجة حصلت، فحرفيا انا قادر اعيش على طول. فقررت ان انا اكتشف العالم بما اني بملك كل الوقت اللي انا عاوزه، لحد ما قابلت محارب شيطاني قوي جدا قدر يمحو مدينة كاملة بضربة واحدة، وده خلاني افهم انا ليه حصلت على النظام ده. ففي ناس اشرار بيملكوا طاقة تدميرية بيهددوا بيها الناس العاديين، عشان كده انا لازم اكون اقوى عشان اقدر اقضي على المجانين اللي بيهددوا العالم. بس المشكلة انه قوتي الوحيدة انه جسدي بيتجدد بسرعة، لكن مستوى صقلي مش موجود حرفيا، وده خلى كل الطوائف الكبرى ترفضني لدرجة اني فقدت الامل لحد ما عرفت اختبار طائفة الشيان. فلو قدرت استحمل ساعة واحدة من السيدة اللي في المكان داك هقدر اني ادخل الطائفة بدون مشاكل. فبيروح وانغ عند السيدة وبيقول لها: انا جاهز للاختبار. فبتضحك الست وبتقول له: انا مش مصدقة انه في حد اخيرا قرر انه يجي علشان يزورني. فبيتفاجأ وانغ من جمال الست اللي قدامه، هو كان فاكر ان الاختبار هيكون صعب بما انه محدش قدر ينجح في البقاء ساعة في الغرفة دي. فبيستغرب ايه السيء في وجوده مع ست جميلة زي دي. بس فجأة تتحول البنت وبتكون شوية وهتاكل وانغ، بس بيطلع وانغ المقص وبيقطع لسانها حرفيا. فبتتعصب البنت وبتقول له: انت ازاي تتجرأ على قطع لساني؟ انت ما تعرفش انا مين؟ فبيعتذر وانغ وبيقول لها: انا اسف، بس هم قالوا اني محتاج افضل ساعة هنا، ما كنتش اعرف انه ممنوع اني اقطع فيها لسان حد في الفترة دي. فبتستغرب الست اكتر. فبعيدا عن الموقف الغريب ده، فوانغ قادرة الوقوف قدامها، وده غريب لانه المفروض الهالة اللي بتخرج منها تقتله فورا. فبيخاف وانغ من الوضع، بالذات بعد ما عارف انه البنت اللي قدامه بتملك طاقة شيطانية مخيفة قوي ومش ضامن ممكن تعمل فيه ايه. فبتتعصب البنت وبتقول له: ايه معلش دي اصرفها منين؟ انت فاكر اللي عملته معايا ممكن يصلحه؟ لو عايزني اصفح عنك ففي طريقتين، الاولى هي اني اخترق قلبك واخلص عليك، والثانية اني امتص قوة حياتك واسحب روحك. ويا عين البنت حرفيا مش بتكلم كلامها الا وبيقول لها وانغ: الخيار التاني، انا عايز الخيار التاني فورا. وبيكلم نفسه وبيقول: لو خسرت اي عضو من اعضائي الحيوية هموت فورا، بس لو هنتكلم عن جوهر الحياة فانا بملك بالفعل مقدار هائل منه، فما فيش داعي للخوف من عقاب بسيط زي ده. فبتتعصب البنت وبتقول له: انت فاكر انه الموضوع سهل؟ انت عارف ايه يعني اسحب طاقة الحياة بتاعتك؟ فبيقول لها وانغ: انت لسه هتشرحي؟ ما تخلصي، عندي طائفة انا لازم ادخلها، مش فاضي ليكي ولكلامك الفاضي. فبتتعصب البنت وبتقول له: انت حمار يا ابني ولا ايه؟ انا بقولك اسحب طاقة حياتك، ده اسوأ من اني اسحب روحك، حتى الحرق حي يعتبر ذغذغة بالمقارنة بسحب طاقة الحياة. فبيقول لها وانغ: في الحالة دي في طريقة عشان اسهل الموضوع عليكي، بما انه موضوع سحب الطاقة صعب عليكي ده. البنت هنا بتتشل حرفيا، فرغم كل التحذيرات اللي بتقولها لوانغ الا انه بيتعامل مع الوضع وكأنها تسحب عينة دم منه. فلما بتلاقي البنت انه وانغ بايع الدنيا خلاص، بتبتدي في امتصاص جوهر روحه بشكل فوري، وفعلا بتستخدم تقنية الروح الشيطانية وبتسحب كمية طاقة حياة كبيرة قوي من جسد وانغ. والبنت بتكون مبسوطة من كمية الطاقة اللي خدتها دي، فبتبص على وانغ وبتتفاجئ انه ولا تأثر حرفيا. فبتزعق وبتقول له: ايه انت ازاي قادر تقف على رجليك؟ انا خدت 30 سنة من عمرك، المفروض تكون عجوز مكحكح دلوقتي. انا معرفت انت استحملت خصم 30 سنة ازاي، بس انت طالما معاك كده فانا هاخد كل اللي معاك. فبتستخدم مهارة الامتصاص للمرة التانية وبتقدر تسحب 60 سنة من عمر وانغ، بمجمل 90 سنة لحد الان. فبتقول البنت: هو الولد ده ما عرفت ازاي يعتبر بثري، انا ما عرفت ازاي هو قدر يستحمل ساعة ونص من الامتصاص ازاي، بس اخيرا مات. انا اول مرة يجيلي خصم متعب قوي كده، لازم ارجع عشان ارتاح. ولسه ما خلصتش الا وبتلاقي مينج لسه عايش ورايح في سابع نومه من كتر الملل. فبتتجنن البنت وبتقول: انت فاكرني ساحرة اي كلام عشان تنام وانا بمتص جوهر روحك؟ انا عاوزة اخليك تموت موتة بدون الم وتمشي من العالم ده بدون مشاكل، بس بما انك عاوز تختبر قوتي الحقيقية فانا هوريك الازرع عليه ساحرة الليل العابث.
وبعدها بتستخدم الساحرة كل قوتها في امتصاص جوهر روح وانج، ولكن المفاجأة انه وانج ولا حاسس ابن اللذين ده. فبيضحك وانج وبيقول انا كنت فاكر ان الاختبار هيكون صعب، بس طلع الموضوع اسهل مما تخيلت، انا حتى مش مضطر اتعب نفسي واحاول اوقفك. فبتتجنن الساحرة وبتقول له خليني اشوفك تفضل محافظ على ابتسامتك دي لحد امتى بعد ما امتصت كل جوهر حياتك. وبعد 6 ساعات متواصلة بتقع الساحرة من كتر التعب. فبيقول لها وانج وقفتي ليه؟ حبيتي تاخدي استراحة؟ انا جايب معايا شاي خليجي كده حلو قوي، هو هيعجبك جدا. فبتتجنن الساحرة وبتقول له انت ازاي لسه عايش بحق خالق السماء؟ انا حرفيا خدت 890 سنة من عمرك، انت لو جبل كنت اتحولت لغبار، ازاي انت قادر على الكلام بعد ما سحبت كمية الجواهر دي من جسمك؟ لا انت اكيد متبصري، انا لازم اقتلك دلوقتي. فبتاخد الساحرة سيفها وبتروح علشان تهجم على وانج. فبيترعب وانج وبيكون مش عارف هيتعامل مع الساحرة ازاي، بس الساحرة بتقع من كتر التعب بسبب استخدامها لسحر سرقة الحياة لفترة طويلة، وبتكون عاجزة عن التحرك حرفيا. فبيضحك وانج وبيقول لها انت كنت عاوزة تقتليني ها؟ شوفي القدر كان مخبلنا ايه، دلوقتي جا دوري عشان اخد حقي منك. فبتترعب الساحرة لانها بتكون متأكدة انه وانج هيكون عاوز يقتلها عشان ينتقم منها على كل اللي عملته فيه، بس بتتفاجأ انه وانج بيهجم عليها بورا وبيقول لها احنا اتفقنا اني ادخل الطائفة لو قعدت هنا ساعة، وحرفيا انا قربت اكمل ال9 ساعات، فانا المفروض اكون نجحت وبامتياز كمان، اديني التصريح عشان ادخل الطائفة دلوقتي. فبتتفاجأ الساحرة وبتقول انا مصدومة انه العواجيز دول استنوا لحد ما اوافق على دخول شخص موهوب زيك للطائفة، انا لحد الان مش عارفة انت ازاي مثل واحد من طلاب النخبة، بس طالما انت اثبتت قيمتك فما في شيء يمنع اني اديك التصريح بتاعي، خذ الرمز اهو، وبمجرد ما تعرضه على اي حد هيعرف انك عرفت تخلص المحنة بتاعتي بشكل كامل. فبيشكرها وانج وبيمشي من المكان. فبتقول الساحرة الولد ده هو مما كنت متخيلة، ازاي هو قادر على امتلاك كل جواهر الحياة دي، الولد ده شكله مميز قوي، انا لازم ابدأ في امتصاص كل الطاقة اللي خدتها من الولد بحيث اقدر اخرج من هنا وادور عليه، فلو اللي انا بفكر بيه ده صحيح فالولد ده هيكون هو القطعة المفقودة عشان اوصل للقوة الكاملة اللي فقدتها من سنين. وخارج الضريح بيكون الحراس مستغربين من تأخر وانج، ففي العادة اللي بيدخل الاختبار ده مش بيستحمل دقيقة قبل ما يخرج جثة من عند الساحرة. فبيضحك واحد منهم وبيقول باين انه الساحرة حبت تخلي الولد ده يتعذب زيادة عن بقية المنافسين اللي قبليه، فمع الاسف اي حد بيقابل السيدة الحمراء بينتهي بيه المطاف بالموت بغض النظر عن ارادته وقوته. خسارة، الولد ده كان شكله ينفع في غسيل الاطباق وخدمة الناس، لكن مع الاسف انتهى بيه المطاف بالموت بالشكل البائس ده. وفجأة بيتفتح الباب الخاص بضريح السيدة الحمراء، فبيستغربوا الاثنين من خروج وانج من المكان لانهم ما كانوش متوقعين انه شخص ضعيف زيه هيقدر انه يتغلب على محنة السيدة الحمراء. فبيقول لهم وانج انا خلصت المهمة، هل في حاجة تانية هتتعمل؟ فبيزعقوا الاثنين وبيقولوا له انت كذاب، مستحيل شخص زيك ضعيف يقدر على انهاء محنة السيدة الحمراء. فبيطلع وانج التوقيع بتاعها وبيكمل زي ما انتم شايفين ده توقيع السيدة الشخصي، تقدروا تتحققوا منه لو عاوزين. وده بيفاجئ الاثنين لانهم ما كانوش متخيلين انه في حد هيكون قادر على انهاء المهمة الخاصة بالسيدة الحمراء. فبيكمل وانج طريقه، وبعد نص ساعة بيوصل وانج لبوابة الطائفة وبينبسط قوي لانه اخيرا وصل للمكان اللي هيقدر يكون فيه اقوى وقادر على حماية نفسه. بس قبل ما يدخل بيقابل اتنين من حراس البوابة وبيسألوا واحد منهم انت بتعمل ايه هنا انت بالطائفة بتاعتنا؟ المكان ده ما ينفعش حد بدون مركز ضخم زيك يكون فيه، امشي من هنا فورا. فبيحييهم وانج وبيقول لهم ده صحيح، فشخص زيي مش بيملك مستوى صقل كافي لدخول الطائفة، بس انا نجحت في اختبار السيدة الحمراء والمفروض يكون مسموح ليا بدخول الطائفة. فبيستغرب الحارس الثاني وبيقول له انت خلصت اختبار السيدة الحمراء ده مستحيل يا ابني، انت مش بتملك قاعدة صقل اصلا، فازاي قدرت تتحمل الطاقة الشيطانية بتاعتها؟ فبيطلع وانج المرسوم بتاع السيدة الحمراء وبيوريه للحراس، ولما بيشوفوه بيتأكدوا انه فعلا ده خط السيدة الحمراء. وبيكمل وانج بما انه كل شيء صحيح فهل ممكن اكمل طريقي لدخول الطائفة؟ فانا تعبت جدا عشان اوصل للمكان ده. فبيوافق الحارس انه وانج يكمل طريقه، ولكن فجأة بيوقف الحارس الثاني وانج وبيقول له انت رايح فين؟ الطريق بتاعك مش من هنا، طريق بوابة الطائفة من المكان الثاني. فبيستغرب وانج وبيقول له بس الطريق ده شكله بدائي ومش منظم، انا عاوز اروح بوابة الطائفة الداخلية. فبيقول له الحارس لا ما تخافش، ده طريق تاني مخصص للناس اللي خلصوا الاختبار الخاص بالسيدة الحمراء، وهو اختبار اخير صغير، فلو انت تستحق تدخل الطائفة هتعرف توصل للمكان اللي موجود في نهاية الطريق. فمش بيكذب وانج خبر وبيروح على الطريق اللي الحارس قال له عليه. فبيضحك الحارس وبيقول الولد ده طلع غبي
غبي. هل هو فاكر انه شخص بيملك صقل تعبان وكحيان زيه هيعرف يدخل الطائفة العظيمة بتاعتنا عشان يستحمل ساعة مع الساحرة اللي تحت دي؟ شخص زيه يستحق يروح اضعف واقل مكان في الطائفة كلها. وبالوقت ده بيكون وانج في الطريق اللي قال له عليه الحارس، واللي بيكون طويل وصعب قوي، وده بيخلي وانج يستغرب. فالمفروض انه طائفة عظيمة زي دي تسهل الموضوع على الاشخاص اللي انجزوا الاختبار بتاعها، بس رغم كل الصعاب دي بيكمل وانج طريقه لحد ما بيوصل اخيرا للبوابة. فبيفرح قوي وبيقول انا كنت فاكر ان الاثنين اللي تحت دول كانوا بيضحكوا عليا، بس اهي البوابة الخاصة بالدخول ومكتوب عليها اسم الطائفة، باين اني اخيرا وصلت للمكان اللي بدور عليه وهبدأ رحلتي في عالم الفنون القتالية واكون الاقوى في العالم. بس غريبة جنب اسم الطائفة كلمة منزل المعاقين، قصدهم ايه باللوحة دي؟ فبيدخل وانج المكان وبيتفاجأ انه المكان بايظ على الاخر وشكله مهجور. فبيستغرب وانج قوي وبيقول ازاي ده مكان تابع لطائفة عظيمة زي دي يكون مهمول بالشكل ده؟ هل في ناس عايشة هنا اصلا؟ فبيبص قدامه وبيلاقي الثلاثة عمالين ياكلوا. فبيروح وانج عندهم وبيقول لهم اهلا بالشيوخ، انا الطالب وانج الوافد الجديد على طائفة الشيان. معلش انا حبيت اسأل سؤال، هل انا في المكان الصحيح؟ بس الغريبة ان الشيوخ الثلاثة بيتجاهلوا كلامه وبيكملوا اكل. فبيستغرب وانج من تصرفات الشيوخ وبيفتكر ان هو اتصرف بشكل غير صحيح. فبيحيي وانج الشيوخ وبيقول انا اسف ان انا ما قدمتش التحية المناسبة للشيوخ الاربعة الموقرين، انا الطالب الجديد في طائفة الشيان، اتمنى ترشدوني في طريقي في الصقل. فبيرد واحد من الشيوخ اقول لك ايه يا واد، انت بطل شغل العيال الصغيرة دي وامشي من هنا، احنا مش ناقصين هزار عيال، من امتى المستشفى القديمة بتقبل تلاميذ فيها؟ فبيقول وانج لا يا سيدي انا مش جاي هنا بالخطأ، انا حصلت على اعتراف السيدة الحمراء واللي خلتني انضم للطائفة، فما فيش اي شك اني مقبول فيها. فبياخد واحد من الشيوخ الرمز عشان يفحصه، ولكنه بيتفاجأ انه الرمز حقيقي ومش مزيف. وبيكمل الشيخ انا مش فاهم يا ولد، انت بكامل قواك العقلية ولا لا؟ بس ليه انت جاي برجليك عشان تنضم لمستشفى المعاقين الخاصين بالطائفة؟ فبيستغرب وانج وبيقول له مستشفى المعاقين؟ انت بتقول ايه يا سيدي؟ مش المفروض انه دي طائفة الشيان القتالية؟ فبيرد الشيخ ياه انت تضحك عليك انت كمان، يلا روح من هنا يا ابني، عاوزين نكمل الفطار بتاعنا من غير وجع دماغ. فبيتضايق واحد من الشيوخ وبيقول بطل كلام فاضي، المجلس بتاعنا ما حصلش على طلاب من اكتر من 50 سنة، وعاوز بعد ما حصلنا اخيرا على شخص نقدر نتخذه كتلميذ لينا نخليه يمشي بالسهولة دي؟ ولا انت عاوز تفضل في المكان ده لحد ما تدفن هنا؟ لو انت راضي بحالك المزري ده فانا مش راضي واخد الولد ده كتلميذ ليا. انا موافق اني اخليك تلميذ يا ولد، بس هل انت متأكد انك عاوز تنضم للمستشفى القديمة دي؟ فلو ما تعرفش احنا سمعتنا سيئة بالفعل، فما فيش داعي انك تدخل حتى بعد ما عرفت المعلومة دي. فبيسأله وانج قبل ما ادخل بس هل المستشفى القديمة الخاصة بيكم دي تعتبر جزء من طائفة الشيان؟ فبيرد الشيخ نظريا هي جزء من 4 اجزاء بتمتلكهم الطائفة. فبيضحك وانج وبيقول له يبقى ما فيش داعي للانتظار، انا عاوز انضم للمستشفى القديمة واكون تلميذ فيها. فبيقول له الشيخ افتكر دايما يا ابني ان احنا قمنا بتحذيرك، وبما انك بقيت اول تلميذ في المستشفى فاحب اعرفك بمعلميك الاربعة اللي قدامك دول، هم المعلمين المسؤولين عن تعليمك في المكان ده. فبيقدم ليهم وانج التحية، ولكن الشيوخ بيتجاهلوه وبيسيبوا المكان. فبيتضايق الشيخ اللي بيكلم وانج لانه كان عاوز بقية الشيوخ يعاملوا وانج بصورة كويسة بما انه التلميذ الجديد والوحيد ليهم. فبيسأل وانج هيعمل ايه دلوقتي؟ فبيرد الشيخ انه يستغل وقت الفراغ بتاعه بتنظيف المكان. طبعا وانج بيكون متضايق من الموضوع ده لانه كان فاكر انه جاي يتدرب، بس هو ما عندوش خيار تاني. وفي القاعة الداخلية بيكون الشيوخ الاربعة بيتناقشوا في موضوع التلميذ الجديد اللي جه عندهم، وبيقول الشيخ التاني انا مش فاهم، طائفة الشيان كانت دايما بتنظر لينا باحتقار، فليه بعتوا تلميذ جديد لينا عشان نعلمه؟ هل عندنا حاجة نعلمها ليه اصلا؟ فبيرد الشيخ الاول ممكن ده يكون خطأ من الطائفة، فالولد ده شكله مجتهد وعاوز يكون محارب مهم، فممكن بالغلط الطائفة قامت بارساله لهنا، بس بما اننا بنمتلك الفرصة دي ليه ما نحاولش ندرب الشاب ده ونخليه محارب قوي قدر المستطاع؟ فحتى بعد خسارتنا لاغلب قوانا ومهاراتنا لكننا لسه قادرين على تعليم الولد ده الاساسيات اللي تخليه محارب قوي. فبيقول الشيخ الثالث الكلام ده جميل لو كان معانا ادوات وعناصر نستخدمها في التدريب، هو انت جاي جديد المكان ده؟ انت عارف كويس قوي ان الطائفة بالكاد مقدمة لينا اساسيات الحياة من اكل وشرب عشان نعيش، فحتى لو كان الولد ده موهوب ومع نقص مواد التدريب مش هنكون قادرين على اعطائه المستوى المطلوب من التدريب. ولكن الشيخ الاول بيرد عليه وبيقول له حتى لو كان كلامك صح فالموضوع يستحق المحاولة، فبين انه من المقدر لينا ان احنا نقابل الشاب ده، خلينا على الاقل نساعده بكل اللي معانا عشان لما يجي اليوم اللي هنموت فيه نلاقي حد يزورنا على الاقل. وبعدها بيعدي شهر كامل من انضمام وانج وبنشوفه هو بيحاول يرفع من مستوى صقله، ولكن الغريب انه مش بيكون قادر يحقق اي تقدم. فبيقول الشيخ الثاني يا جدعان مش الولد ده
وبعدها فضل يتدرب شهر كامل، ولا كان بيستغفلنا وبيوقف تدريبه واحنا ما نعرفش. فاللي بيحصل معاه ده غريب جدا. استيعاب مستوى الطاقة بيحتاج في أسوأ الأحوال مع أضعف التلاميذ 10 أيام عشان يخترقوا لوحدهم، ولكن وانج فضل شهر كامل بيتدرب ومفيش أي علامات على اختراقه أو حتى تجميعه للطاقة الروحية. فبيتضايق الشيخ الأول وبيقول باين علشان كده الطائفة بعتته لهنا عشان هو شاب فاشل ومفيش منه أمل. أنا كنت فاكر إنه القدر بعت لينا الولد ده عشان يعوضنا على عمرنا اللي راح، بس باين كده إنه هياخد اللي فضل منه عشان يخترق المستوى الأول. بس الولد ده لو ما حققش تقدم ملحوظ قريب أنا هطرده من هنا. فبيستغرب الشيخ الثالث وبيقول له استنى يا عم، مش أنت قلت لينا إن إحنا لازم نعامله بشكل كويس ونحاول نطور منه عشان يفتكرنا لما نموت؟ فبيرد الشيخ الأول على المستوى ده الولد ده مش هيلحق يعيش لحد ما نموت أصلا. وبنفس الوقت ده بيكون وانج بيحاول إنه يرفع من مستوى صقله، ولكن الغريب إنه مهما اتدرب من جهد مفيش أي حاجة بتتغير. فبيجي الشيخ الأول وبيقول له تعالى يا وانج أنا عاوزك. فبيروح وانج وبيحيي الشيخ الأول، وبعدها بيكمل الشيخ كلامه وبيقول له اسمعني يا وانج، الموضوع صعب عليا إن أنا أقوله ليك، لكن قبل ما يكمل كلامه بيحصل انفجار ضخم في المكان، وفجأة بييجوا 3 محاربين أقوياء، وبيقول واحد فيهم يا جدع الواحد كل ما بيكبر بيشوف العجب. أنا كنت فاكر إني لما هاجي المكان ده هلاقي الشيوخ الأربعة الكسالى ماتوا أخيرا وخلصنا منهم، بس المفاجأة إنهم مش بس في أحسن حال، ده حتى جابوا عيل صغير يونسهم في الخرابة اللي قاعدين فيها. فبيقول الشيخ التاني يا دي النيلة، مش دي المرة الرابعة الشهر ده اللي تشاو تشينج يجي علشان يتسبب في المشاكل لينا من تاني. وبعدها بيكمل تشاو تشينج كلامه وبيقول مش كفاية تكليف على الطائفة يا عواجيز، انتم حرفيا مش بتعملوا حاجة غير الأكل واستهلاك موارد الطائفة على الفاضي، مش جا الوقت المناسب اللي تسيبوا المكان ده وتمشوا منه بقى؟ فبيزعق الشيخ الثالث وبيقول له خلي بالك من كلامك يا تشاو، يمكن احنا مش أقوياء زي ما كنا زمان، بس افتكر ان احنا كنا أعمدة الطائفة وفضلنا فيها فترة أطول منك بكتير، فالمفروض تتكلم معانا باحترام أكتر من كده. فبيضحك تشاو وبيقول باين انه الكبر في السن خلى عقلكم يخرب وتنسوا الواقع بتاعكم، انتوا يمكن كنتم أساطير في الماضي بس الكلام ده فات أوانه، بصوا لحالكم، كل واحد فيكم معاق بإعاقة أصعب من اللي قبليه، ومع ذلك عاوزين حد في الطائفة بتاعتنا يعاملكم باحترام. فبيقول له الشيخ الأول لو انت جيت عشان تهنا فانت حصلت على مرادك وعملت اللي انت عاوزه، لو ما عندكش أي حاجة تانية تعملها فامشي من هنا أحسن لك. فبيضحك تشاو وبيقول ومين قال ان انا خلصت؟ انا كنت ببدأ في تهزيئكم، اسمعوني كويس، لو ما انحنيتوش قدامي دلوقتي انتم الأربعة فانا هحرق المستشفى باللي فيها. فبيتعصب الشيخ الأول وبيقول له ما تفتكرش عشان احنا خسرنا طرف او 2 مننا هتقدر تتعامل معانا بالسهولة دي، فوقف اللي انت بتعمله ده دلوقتي. فبيضحك تشاو وبيقول والا ايه يا عجوز هتعمل ايه؟ اي حد من الموجودين هنا هل كنتم قادرين عليا لما كنتم بكامل قوتكم عشان تكونوا قادرين عليا دلوقتي؟ وفجأة بيروح وانج مدي تشاو كف بيطيره حرفيا وبيكمل انت ازاي تتجرأ وتتكلم كده مع شيوخ طائفة الشام بالشكل المهين ده؟ هل انت عاوز تموت على ايدي ولا ايه؟ فبيتفاجئوا كل اللي موجودين من تصرف وانج الجريء، بالذات انهم في موقف ضعف واللي بيعملوا ده هيأثر عليهم بشكل سلبي. فبيتعصب تشاو وبيقول مين الحيوان ده وبيعمل ايه هنا؟ فبيقول له وانج انا التلميذ الجديد لمستشفى المعاقين الخاص بطائفة الشان، انت بقى مين عشان تتكلم مع الشيوخ بالشكل المهين ده؟ فبيستغرب تشاو وبيقول تلميذ جديد؟ من امتى يا عواجيز بتاخدوا تلاميذ عندكم من غير ما الطائفة تعرف؟ فبيتضايقوا بقى الشيوخ من اللي حصل، فدلوقتي هما بقوا في مشكلة كبيرة، فبسبب ردة فعل وانج التلقائية هيتسبب لهم بمشكلة اكبر من اللي هما فيها. وبعدها بيكمل وانج كلامه وبيقول انا مش عارف ليه الشيوخ الأربعة العظماء مستحملين شخص قليل الادب زيك انه يكلمهم بالشكل ده، بس انا مش هسمح لك انك تكمل في اللي انت بتعمله طالما انا موجود. فبيروح الشيخ الاول وبيقول استنى يا وانج، الموضوع مش مستاهل اللي انت بتعمله ده، امشي من هنا واحنا هنتعامل مع الوضع ونرجع لك. فبيتعصب تشاو وبيقول ومين قال ان انا هسيب الكلب ده يمشي بعد ما ضربني؟ اسمع يا ولد انحني ليا فورا واعترف بغلطك، واوعدك ان ايدي هتكون خفيفة عليك لما اجي اقتلك، بس تفتكر الكلام ده هيفرق مع وانج؟ لا والله. بيروح مديله وانج القلم التاني عشان يبوظ ليه وشه حرفيا. فبيتعصب تشاو وبيهجم على وانج بهجمة روحية قوية بتوقع وانج على الارض جثة هامدة. فبيصدموا كل الشيوخ انه تشاو قتل وانج حتى هو عارف انه مش محارب فنون قتالية. وبعدها
بيكمل تشاو: انت ولد فعلا مغرور قوي، هل بجد يا ولد فاكر انك هتضربني وتقوم باهانتي بالشكل ده وهسيبك تعيش؟ فبيتعصب الشيخ الثالث وبيقول لتشاو: ايه اللي انت عملته ده؟ ازاي تفكر في قتل الطفل حتى ما يعتبرش مقاتل بالشكل الخسيس ده؟ فبيقول له تشاو: انت عارف ايه الخسيس؟ تصرفكم مع الولد ده، فعلى الرغم انه راح يدافع عنكم ولا واحد فيكم حاول يوقفه عند حده. هل انت فاكر علشان اني بعاملكم كويس اني اعدي لكم اي حاجه؟ الكلب ده ضربني مرتين بالقلم من غير سبب واضح، وعلشان كده هو يستحق الموت بدون الحاجه لمحاكمه حتى. ما تفكروش ان انا نسيت انكم دخلتم كلب زي ده الطائفه عندنا علشان كده. وفجاه بيصرخ تشاو من كتر الالم وبيبص وبيلاقي وانج صحي وعمال يعض في رجله. فبيتصدموا الموجودين ان وانج ما ماتش بعد هجوم روحي قوي جدا زي اللي استخدمه تشاو، بس تشاو مش بيتعظ وبيهجم على وانج بهجمه روحيه اقوى باضعاف من اللي قبلها، وبيصيب وانج بشكل مباشر وبيقع وانج على الارض جثه. فبيتعصب الشيخ الاول اكتر وبيقول له: انت تعديت حدودك يا تشاو، رغم انه الشاب ده نجي بعقوبه من هجومك الاخير بدل ما تسيبه تروح تقتله التاني. هل انت فاكر ان احنا هنسكت على اللي انت بتعمله ده؟ وبالفعل بيكون الغضب تملك الشيوخ كلهم ومستعدين للقتال ضد تشاو انتقاما لوانج. فبيضحك تشاو وبيقول: حتى لو قتلتكم كلكم محدش في الطائفه هيعاقبني او هيزعل مني، فمن المحرم عليكم الحصول على طلاب بسبب استخدامكم للتقنيات المحظوره. فحتى لو قتلت الولد ده محدش هيعاتبني لانه كان بيسلك الطريق المحرم بتاعكم، بس لو انتم عايزين تقتلوني فانا موافق. ففي الاساس انا كنت بضايقكم عشان احصل على سبب مناسب للقضاء عليكم. وفجاه بيصرخ تشاو تاني من الالم وبيلاقي انه وانج صحي وعمال بيضرب فيه. فبيتصدموا الكل انه وانج قدر ينجو حتى بعد الهجوم المباشر التاني على روحه. وبيقول وانج: انت فاكر اني هسيبك؟ اعتذر لشيوخ الطائفه بسرعه قبل ما اضيع مستقبلك كمحارب واقطع رجلك. فبيتجنن تشاو وبيقول: ده مستحيل، انا متاكد اني قضيت على روحك، انت ازاي لسه عايش؟ فبيزعق وانج وبيقول له: لو ما اعتذرتش دلوقتي مش هسيبك، اعتذر دلوقتي. فبيترعب تشاو من كلامه وبيعتذر للشيوخ علشان يسيبوا وانج، ولكن بمجرد ما بيسيبوا وانج بيطلع تشاو السيف السحري بتاعه وبيهجم على وانج علشان يقتله. ولكن الشيخ الاول بيتدخل وبيهجم على تشاو بهجمه روحيه عظيمه جدا بيكسر بيها جسم تشاو بالكامل وبيخليه عاجز عن الحركه. فبيروح اتباع تشاو يساعدوه علشان يمشي، ولكن تشاو بيقف وبيقول لهم: انتوا فاكرين اني هسيبكم؟ دلوقتي بقى عندي سبب كافي لتدمير كل اللي موجودين في المستشفى، ما تفرحوش بنصركم. فبمجرد ما يعرفوا كبار الطائفه باللي انتم عملتوه نهايتكم هتكون محتومه. فبيروح الشيوخ علشان يطمنوا على وانج وبيشكروه على اللي عمله علشانهم. فعلى الرغم انهم اقوى منه بكتير لكنهم ما كانوش بيملكوا شجاعته في التعامل مع تشاو، وده بيخليهم يتمسكوا في وانج وبيقرروا بجد انهم يعلموا وانج التقنيات الحقيقيه اللي خلتهم الاقوى فيما مضى بحيث يردوا الجميل لوانج. فبينبسط وانج انه قدر يحصل على ثقه الشيوخ الاربعه ويبدا التدريب الحقيقي معاهم، بس بيكون مرهق قوي من الاضرار اللي تسبب بيها تشاو ليه، فيمكن جسده قادر على التجدد زي ما كان هو عاوز، بس المشكله في الالام والوجع، وبيكون وانج حاسس بيهم كتير قوي. فالموضوع هيكون صعب لو استمر يتعرض للضرب والمعاناه خلال طريقه في الفنون القتاليه. وبيعدي نص شهر كامل من حادثه تشاو وضرب وانج ليه، وبيكون وانج بقى واحد من العيله وعايش حياه جميله جدا مع باقي الشيوخ، وبيقول لنفسه: انا عايش زي الفل في القسم ده، الاكل والشرب والراحه اللي انا عاوزها متوفره، بس المشكله اني ما حصلتش على اي تدريب، ما ينفعش استمر على الوضع ده. انا عارف انه مستوى صقلي معدوم، بس ده برضه مش سبب كافي انهم ما يعملوش ليا اي تدريب يذكر، ممكن يكونوا مجروحين فانا هبدا واسالهم بنفسي. فبيقول وانج: اعذروني يا ايها الشيوخ بس انا عاوز اسالكم عن حاجه. فبيرد الشيخ الاول: مش هيحصل يا وانج. فبيستغرب وانج من اجابه الشيوخ السريعه دي، وبعدها بيكمل الشيخ الثاني: انا عارف ان احنا بنحاول نحميه، بس وجوده في المكان كده بدون داعي مش هيغير واقع انه لازم يتعلم الفنون القتاليه علشان يحمي نفسه، وبعدين احنا ما جربناش معاه التقنيات بتاعتنا، ممكن يعرف يستخدمها اصلا. فبيتعصب الشيخ الاول وبيقول: الموضوع مش ان احنا مش عاوزين نعلمك يا وانج، المشكله انه التعاليم اللي نعرفها شديده الخطوره، ولو اتعلمتها حياتك هتكون في خطر كبير. وبيكمل الشيخ الثاني: وانج ما عندوش خيار تاني، فالقدرات بتاعته سيئه جدا من ناحيه الصقل، فما فيش حل غير انه يجرب الطريق المحظور بتاعنا، والا هيفضل زي ما هو ومش هيقدر يتعلم اي حاجه في حياته ابدا. فبيفكر وانج وبيقول: بما انه الشيوخ مترددين قوي في تعليمي، فباين انه التقنيات بتاعتهم بتحتاج نوع معين من الشروط لاتقانها، بس باين ما فيش حد عنده نيه للتكلم عن التقنيات دي غير الشيخ الثاني، فالافضل اني اروح اساله على انفراد
انفراد بحيث اعرف هو ليش الشيوخ الاربعه مش عاوزين يعلموني التقنيات بتاعتهم. فبيروح وانج بعد الغداء عند الشيخ التاني عشان يكلمه، ولما بيشوفوا الشيخ بيقول لوانج اسمع يا وانج، انا فاهم رغبتك في التعليم، بس المشكله انه مهاراتك فعلا مش هتساعدك للوصول لمستوى المحاربين العاديين حتى. فاحنا بالفعل قمنا بتعليمك كل تقنيات الصقل الاساسيه الخاصه بطائفه الشيان، ولكنك مش قادر تستخدم ولا واحده فيهم. فبنفهم من هنا انه مش كل حاجه بتيجي بالمجهود، في حاجات الموهبه بتاثر فيها بشكل كبير بالذات في الفنون القتاليه. فبيقول له وانج لا انا مش جاي علشان موضوع التعليم، انا بس كنت سمعت انكم كنتم اساس الطائفه في الماضي، فانا عاوز اعرف ازاي كنتم اقوياء في الماضي وليه انتهى بيكم المطاف في المكان البائس ده. فبيقول له الشيخ التاني الموضوع ما كانش ان احنا كنا اقوياء بس، احنا كنا حرفيا عمود الطائفه، الشيء اللي كان بيحميها من الاعداء وبيديها عزها ومجدها. فبسبب قسم المستشفى القديم بتاعنا تم حمايه الطائفه من عدد لا يحصى من عمليات الهجوم التدميريه اللي كان بتسعى لهلاك كل اللي موجودين في الطائفه. فبيستغرب وانج وبيقول له انت بتقول ايه يا معلم؟ ازاي طائفه عظيمه زي طائفه الشيان اللي تعتبر الاكبر في القاره تتعرض لخطر الاباده من قوه تانية؟ فبيقول له الشيخ التاني الموضوع معقد، بس كل اللي انت محتاج تعرفه انه الطائفه بتاعتنا متحصره من قبل 4 قوى عظمى غيرها كانوا بيطمعوا في القوه والعناصر اللي فيها، وحرفيا بينهم وبين ابادتنا كانت شعره واحده بس. في اللحظه الحرجه دي اتدخلت انا والشيوخ الثلاثه عشان ننقذ الطائفه من المحاربين اللي كانوا على وشك تدميرها. فبيتفاجئ وانج وبيقول على كده بقى انتم كنتم اساطير في الماضي، بس ازاي بعد كل الخدمات اللي قدمتوها ليهم يتم معاملتكم بالشكل المهين ده؟ فبيقول له الشيخ الثاني ده طبيعي، فالسبب اللي مخلي الطائفه ساعتها كانت تمجد فينا هي ان احنا كنا مفيدين ليهم، بس مع الاسف خسرنا كل حاجه في سبيل مساعده الطائفه. خد مثلا الشيخ الثالث على سبيل المثال، رغم انه يبان انه عاجز وفقد رجله لكنه صدق او لا تصدق العجوز ده كان بيملك لقب قدم الجبل المزلزله، واللي كان لما بيوصل لساحه المعركه المحاربين بيترعبوا اشد الرعب منه. فما فيش معركه الراجل ده استخدم فيها رجله الا ودمر عدد لا يحصى من المحاربين الاقوياء في طريقه. فبيستغرب وانج وبيقول انا مش بقلل من شان الشيخ الثالث، بس لو فعلا كلامك صحيح فالمفروض يكون له اتباع او تلاميذ، عكس الشخص اللي قدامي واللي حرفيا الواحد ممكن يفتكره قروي خسر رجله خلال الحرب. ازاي شخص زي ده كان جامد قوي كده زي ما انت بتقول وما يكونش عنده تلاميذ؟ فبيكمل الشيخ الثاني صدقني يا وانج الشيخ الثالث كان وحش في عالم خبراء الفنون القتاليه، ولكن ما كانش لوحده، انا وباقي الشيوخ كلنا كنا اقوى 4 محاربين في القاره كلها، وما كانش في حد قادر على الوقوف في طريقنا، وبسبب قوتنا المهوله خسرنا السبب في تميزنا من الاساس. فبيستغرب وانج من كلامه وبيقول قصدك انه سبب خسارتكم لاجزاء من جسدكم بسبب المهارات بتاعتكم الكبيره؟ فبيرد الشيخ الثاني ده صحيح، فرغم ان احنا كنا بنملك اقوى مهارات تدميريه خلتنا الاقوى في القاره، لكن ده ما كانش بدون مقابل، فالمهارات المحظوره اللي استخدمناها استهلكت من قوه اجسادنا وانتهى بينا المطاف بخسارتها زي ما انت شايف كده. عشان كده الكل بقى بيعاملنا باحتقار، اولا علشان كانوا حاسين بالغيره مننا، 2 عشان انه استخدام القدرات المحظوره كان علامه سوداء في تاريخنا المجيد، فده شوه من سمعتنا وبقى حالنا زي ما انت شايف دلوقتي. فبيساله وانج ممكن اعرف اكتر عن التقنيات المحظوره؟ فانا اول مره اسمع عن حاجه زي دي. فبيكمل الشيخ الثاني طبعا دي اول مره تسمع بيها، فما حدش كان يعرفها غيرنا من الاساس. فعلى عكس التقنيات العاديه، التقنيات المحظوره كانت بتقدم مستوى جنوني من القوه والاداء والكفاءه بالمقارنه بالتقنيات التانية، ولكن في المقابل انت بتستخدم جوهر حياتك لاستخدامها، عشان كده هي كانت شديده القوه والخطوره مع بعض، كانت سيف ذو حدين، فما فيش اقوى ولا اغلى من جوهر حياه الانسان. وفي المعركه الاخيره كانوا خصومنا محاربين اشداء وشديدي الخطوره برضه، فانتهى بينا المطاف ان احنا استخدمنا كل قوتنا للتغلب عليهم، فبدل ما نضحي بجوهر حياتنا ونموت بدلنا الاعضاء اللي كانت بتميزنا في الفنون القتاليه عشان ننجو من تكلفه استخدام التقنيات المحظوره بتاعتنا. فبيرد وانج بس كده انتم قدمتم حاجات كتيره للطائفه، فليه هم بيعاملوكم بالشكل السيء ده؟ فبيرد الشيخ الثاني زي ما قلت التقنيات المحظوره كانت علامه سوداء في تاريخنا، وبسببها كل انجازاتنا وتضحياتنا راحت ادراج الرياح، بس العامل الاساسي كان باقي المحاربين اللي في الطائفه اللي كانوا خايفين على مناصبهم لتزول لو رجعنا احنا، وبعد تحقيق الانتصار العظيم اللي انقذ الطائفه استغلوا سلطتهم ورمونا احنا في المكان اللي احنا فيه دلوقتي. فبيقول له وانج انا شاكر ليك يا معلم انك قلت لي كل الكلام ده، دلوقتي انا حصلت على الدافع المناسب لاكمال مهمتي، ارجوك يا معلم علمني الفنون المحظوره. فبيتصدم الشيخ الثاني وبيقول له هو انت ما فهمتش اللي انا قلته ولا انت ما سمعتنيش؟ اصلا انا بقول لك ان احنا خسرنا حياتنا وتم تدمير كل شيء بنيناه بايدينا بسبب التقنيات الملعونه دي، فليه انت عاوز تكمل وتتعلمها كمان؟ الموضوع مش بس هيأثر على جسدك وانما على قوتك العقليه وحتى على
قدرك، فابعد عنها احسن لك. فبيضحك وانج وبيقول له على العكس تماما، انا اصلا كنت بدور على مهارة بتستهلك من جوهر الروح بتاع الواحد. فبيتضايق الشيخ التاني وبيقول له انا مش عارف دماغك تأثرت بسبب ضرب تشاو ليك، بس بغض النظر عن اصرارك مفيش حد مننا هيعلمك التقنيات المحظورة. فبيقول له وانج استنى يا معلم، انت قلت انه كل واحد فيكم خسر الشيء اللي بيميزه في الفنون القتالية، انت خسرت دراعك والشيخ الاول عينه والشيخ الثالث رجله، فايه اللي خسره الشيخ الرابع؟ فبين بالنسبة لي انه كويس قوي وزي الفل. فبيقول له الشيخ الثاني لانه الشيخ الرابع كان ملقب بالعقل اللانهائي فخسر ذكائه وبقى متخلف عقليا. فبيتصدم وانج لانه كان فاكر انه الشيخ الرابع هو اللي نيجي من العك ده كله. وبعد ما بيمشي الشيخ الثاني بيقول وانج كلام الشيخ الثاني كله منطقي، فاي حد هيخاف من التقنيات المحظورة بسبب تأثيرها الخطير على الجسد، لكن الموضوع مختلف بالنسبة لي، فالتقنيات دي اكتر من مناسبة لي انا، فلازم اروح اتعلم المهارات دي باي شكل كان. بالتفكير في الموضوع مفيش حد من الشيوخ هيعلمني بما انهم خايفين عليا. استنى، الشيخ الرابع عنده تخلف عقلي، ممكن لو عرفت اقنعه يقدر يعلمني التقنية المحظورة. فبيروح وانج عند الشيخ الرابع وبيلاقي واقف قدام بحيرة كبيرة جدا. فبيقدم وانج التحية للشيخ وبيقول في نفسه بالنظر للموضوع انا قعدت مع الشيوخ الاربعة شهر تقريبا وما لاحظتش الشيخ الرابع بيتصرف بشكل مختلف عن الناس العاديين، ففي فرصة اني اعرف اتوصل معاه لحل. فبيسأل وانج الشيخ الرابع انت واقف هنا ليه يا سيدي؟ فبيرد الشيخ الرابع انا اكتشفت حاجة مهمة جدا خلال تأملي في المكان ده. فبيسأله وانج وايه اللي اكتشفته يا معلم؟ فبيرد الشيخ انه الساعة فيها 60 دقيقة والدقيقة نفسها فيها 60 ثانية. طبعا وانج بيتشل من المعلومة الفشيخة دي، بس هو محتاج يتعلم التقنية المحظورة فلازم يتحمل العبط من الشيخ الرابع. فبيسأل الشيخ الرابع يا ترى انت عاوز مني ايه؟ فبيستغرب وانج وبيقول له وانت عرفت منين اني محتاج حاجة منك؟ فبيقول له الشيخ الرابع بكل بساطة لاني لسه قايل ده دلوقتي. فبيتشل وانج اكتر، بس هيعمل ايه؟ هو محتاج يستحمل. فبيقول وانج في الحقيقة يا معلم انا جيت عشان اطلب منك تعلمني الفنون المحظورة، فان الصقل العادي مش باين مفيد ليا، فمحتاج اني اتعلم شيء تاني عشان اكون اقوى. فبيضحك الشيخ الرابع وبيقول له لو انت هتستحمل فما فيش مشاكل، بس افتكر انك لو تحولت لعظام مشوية انا مش مسؤول. فبيستغرب وانج من كلامه، بس بيجاري الشيخ الرابع عشان يتعلم المهارة اللي بيدور عليها. وبيكمل الشيخ بما انك موافق قول لي ازاي اتعلم التقنيات المحظورة. فبيقول له الشيخ الرابع سهل، روح البحيرة دي وهتتعلم التقنية المحظورة فورا. فبيستغرب وانج وبيقول له بس مكتوب هنا ممنوع السباحة، فازاي هنزل هنا؟ فبيكمل الشيخ الرابع ده لان احنا اللي حطينا اللفتة دي بالبحيرة، لانه البحيرة دي مليانة بالطاقة المحظورة اللي كسبنا منها كل تقنياتنا، فبمجرد ما تدخل فيها هتتعرض للطاقة المحظورة بشكل مباشر وهتحصل على نتيجة تدريب مضاعفة. بس الشرط الوحيد عشان تكتمل العملية دي هو انك تتحمل البقاء في المكان لأطول وقت ممكن. فبيستغرب وانج وبيقول له انت بتتكلم بجد يا معلم؟ لو كان الموضوع بالسهولة دي كانوا الناس كلها حصلوا على قوة خارقة وكسروا الدنيا. فبيقول له الشيخ الرابع لو فاكر اني مجنون ما تعملش حاجة، انا بقول لك الحقيقة وانت ليك الحق في الاختيار، فانت اللي هتتحول لهيكل عظمي مشوي مش انا. فبيتشل وانج من كلام الشيخ الرابع، بس هو ما عندوش خيار غير انه يسمع كلامه. وبعد ما بيخلص كلامه بيمشي الشيخ الرابع من المكان. فبيقف وانج قدام البحيرة وبيشوفها عن قرب وبيلاقي انه شكلها عادي جدا زي اي بحيرة تانية ممكن الواحد يشوفها في اي حتة، ولكن بما انها خربانة بيقرر وانج انه ينزل البحيرة ويشوف ايه المميز فيها. فبيتفاجئ انه سرعة حصوله على جوهر الحياة من النظام بدأت تقل بشكل كبير، وبيقول لنفسه بين انه كلام الشيخ الرابع صحيح، البحيرة دي بتملك طاقة محرمة خطيرة جدا. انا كنت بحصل على 60 يوم زيادة كل دقيقة، دلوقتي انا بحصل على 40 بس. ده معناه انه المية دي بتستهلك طاقة الحياة من جسدي بشكل كبير، بس بالنظر للجانب الايجابي انا مركز الطاقة الداخلي بتاعي بدأ يزيد بشكل كبير جدا، ولو فضلت هنا ساعة ولا حاجة ممكن اوصل لمستوى محارب متوسط في الفنون القتالية. فبيكمل وانج تدريبه في المية المحظورة عشان يرفع من مستوى قوته. وفي الوقت ده بيوصلوا 2 من الطائفة الشيطانية لمكان المستشفى. فبيقول واحد منهم هل انت متأكد انه ده المكان الصحيح اللي بندور عليه؟ فبيقول له الشخص التاني اللي معاه ما تخافش، هو ده مكان مستشفى المعاقين اللي بيحتوي على المحاربين اللي خسروا اجسادهم بسبب التقنيات المحظورة، ولو قدرنا نحصل على البحيرة اللي حصلوا منها على القوة بتاعتهم ساعتها هنقدر نقدمها للرئيس واكيد هيكون مبسوط جدا بانجازنا. فبيوصلوا الاثنين للبحيرة وبيتفاجئوا انه وانج قاعد في وسط البحيرة بدون مشاكل، وبيفتكروا انها بحيرة عادية عكس اللي كانوا بيدوروا عليها. وبيقرروا ياخدوا وانج كرهينة علشان يجبروا الشيوخ الاربعة انهم يعرفوهم التقنيات المحظورة بتاعتهم. وبيروح واحد منهم عشان يقبض على وانج، فبيتفاجئ وانج من وجودهم لانه كان مركز جدا في التدريب بتاعه. المهم الراجل بيكون عاوز ياخد وانج بالعافية ووانج مش قادر عليه، فبيرمي المية على وشه وعلى طول وش المحارب بيتشوه. فبيترعبوا الاثنين لانه كده البحيرة دي هي البحيرة الملعونة اللي سمعوا عنها. وبيحاول المحارب انه يهرب لكن وانج مش بيسيبه وبيمسك جسمه وبينزل بيه بالبحيرة
البحيرة بالغصب لحد ما بيتحول لنص هيكل عظمي حرفيا بسبب استنزاف طاقة الحياة اللي في جسمه. فبيترعب المحارب وبيطلب المساعدة من زميله علشان ينقذه من المية الملعونة دي، بس طبعا صاحبه مش بيكون في ايده اي حاجة غير انه يتفرج عليه وهو بيموت بالبطيء. فبيضحك وانج وبيقول له يا صاحبي مش ناوي تروح وتنقذه ولا انت بعته خلاص؟ فبيتعصب المحارب التاني وبيهجم على وانج، بس وانج بيعرف انه يتفادى الهجوم بسبب المية. فبيتضايق المحارب وبيقول له انت فاكر نفسك قوي لمجرد انك مستخبي في المية الملعونة دي؟ وايه يعني كل اللي انا محتاجه اني ابعد المية وافضل اهجم عليك من مسافة امنة لحد ما تموت لوحدك، ساعتها هنتقم لصاحبي. فبيقول له وانج انا فضلت في المكان ده فترة طويلة بس قوتي بدأت تزيد بسرعة اقل من قبل. هل ده لاني بمتص الطاقة المحظورة بشكل خاطئ؟ من حسن حظي انه جسدي حصل على تطوير اثناء وجودي في البحيرة، والا كنت مت بسبب الهجوم الاخير ده. فبيهجم المحارب على وانج بهجوم قوي جدا، بس وانج بيستخبى تحت المية والمحارب بيفضل يدور عليه. فبيستنى وانج انه يقرب وبيروح ينقض عليه علشان يسحبه في المية، بس المحارب بيعرف يهرب على اخر ثانية لكن بعد ما تعرض لكمية من المية المحظورة اللي حرقت ايده. فبيضحك وانج وبيقول له يا دكري مش المفروض انك محارب قوي وبتاع؟ معقولة تكون خايف من شوية مية قدامك؟ فبيطلع المحارب حبل وبيمسك بيه وانج وبيقول له انت فاكر هتعرف تهرب مني؟ دلوقتي انا همسكك وهفضل اقطع في جثتك عشان انتقم لصاحبي وايدي. فبيتفاجئ وانج من الوضع وبيحاول انه يوقف المحارب ويسحبه بالحبل بتاعه، ولكن المحارب بيكون اقوى منه وبيخرجه بره المية. بس وانج بيرجع بسرعة عشان المحارب ما يقتلوش. فبيقول له المحارب انت حرفيا مجرد فار بحفرة، بمجرد ما اخرجك منها مش هيبقى لك مكان للهرب، سلم نفسك واوعدك اني هقتلك بدون اي الم. فبيتضايق وانج وبيقول اللعنة، حتى بعد ما رفعت قوتي بشكل كبير جدا باستخدام المية الملعونة لسه مش قادر على مجاراة المحارب ده، باين ان طلاب الطائفة الشيطانية اقوى مما تخيلت. فبيضحك المحارب وبيقول له حظك سيء انك قابلتني، فانا مش هسيبك في حالك لحد ما اقتلك، وبعد ما اقتلك هقتل كل اللي موجودين في المكان عشان اللي عملته في صاحبي ده. فبيفكر وانج وبيقول لما انا فضلت في البحيرة دي قوتي زادت بشكل كويس، فايه اللي هيحصل لو شربتها بشكل مباشر؟ هل الموضوع هيختلف؟ فبيبدا وانج انه يشرب من البحيرة الملعونة، وده بيفاجئ المحارب بتاع الطائفة الشيطانية وبيفتكر ان وانج بيحاول يهرب منه داخل البحيرة، واذ فجأة بيخرج وانج من البحيرة وبيصرخ من كتر الالم وبيقول في نفسه الموضوع طلع مؤلم اكتر مما تخيلت. المية دي لما دخلت جسمي كل اعضائي الداخلية بدأت تتدمر. انا حرفيا حاسس انه في جيش من النمل عمال ياكل في جسمي من جوه، بس رغم كل الالام والمعاناة اللي انا حاسس بيها دي حاسس بالقوة بتجري في عروقي وممكن استخدمها عشان اغير بيها مصيري. انا لازم اكمل، لازم احصل على قوة اكبر. وبعدها بيكمل وانج شرب في المية المحظورة. فبيزهق المحارب وبيسحب وانج من البحيرة وبيقول له انا مش عارف انت مخبول ولا مجنون عشان تحاول تفضل في مكان ملعون زي ده، بس اللي انا واثق فيه انه شخص زيك من الغباء ابقاءه على قيد الحياة، عشان كده انا هقتلك دلوقتي فورا. فبيهجم المحارب على وانج، بس فجأة وانج بيقدر انه يتصدى للهجوم بتاعه. فبيتصدم المحارب وبيقول ده مستحيل، ازاي ما متش؟ ده الهجوم ده كان كافي لتدميرك وتحويلك لغبار. فبيستخدم وانج الطاقة العظيمة اللي حصل عليها من البحيرة علشان يطور من بنية جسده بالكامل. فبيتصدم المحارب وبيقول مستحيل، انت وصلت للجسد الذهبي، بس ده مش ممكن. انا متأكد انك من شوية كنت مجرد انسان عادي مش بيملك اي مستوى ثقل، ازاي قدرت في اقل من دقيقة انك تحصل على الجسد الذهبي اللي مش بيحصل عليه غير العباقرة اللي موجودين في قمة الفنون القتالية؟ لا كده انت هتشكل خطر على الطائفة، لازم اقتلك باي شكل كان. فبيهجم المحارب على وانج بكل قوته، بس وانج بيقدر انه يسدد ليه هجمة مباشرة وقوية جدا بتقتله فورا. وفي الوقت ده بيكون الشيوخ الاربعة جهزوا الغداء عشان ياكلوا مع بعض، لكن بيلاحظوا انه وانج مش موجود. فبيسأل الشيخ الاول هو وانج فين؟ في العادي هو بيكون اول شخص على مائدة الاكل. فبيكمل الشيخ الثالث معاك حق، بعد ما كلمنا الصبح على موضوع التدريب هو مختفي على غير العادة، هو راح فين؟ فبيقول الشيخ الرابع وانتم مستغربين ليه انه مش موجود؟ فهو عمال بيتدرب دلوقتي في البحيرة المحظورة وانا مستنيه يتحول لهيكل عظمي عشان اعلقه في الغرفة بتاعتي. فبيستغرب الشيخ الاول وبيقول غريبة، انا اول مرة اعرف انه في بحيرة عندنا في الجبل، بس حتى لو تدرب في البحيرة فده مش هيفيد. استنى، انت قلت البحيرة، قصدك البحيرة المحظورة. وبيكمل الشيخ الثاني هو ايه اللي بيفكر وانج فيه ده؟ انا فهمت قد ايه التقنيات المحظورة خطيرة جدا، يروح على مركز الطاقة المحظورة. اللعنة، الواد بالعافية عارف ينجو بعد ما كان تشاو على وشك انه يقتله، دلوقتي هيموت اكيد. فبيروحوا الثلاثة عشان يلحقوا وانج ولكن مش بيلاقوا حد في المنطقة. فبيتضايق الشيخ الاول وبيقول اللعنة، كل اللي حصل لوانج كان بسببي، لو كنت حاولت افهمه الموضوع بالشكل الصحيح وما كنتش عنيد معاه ما كانش هيرمي نفسه للتهلكة بالشكل ده. فبيبصوا الثلاثة وبيلاقوا جثة برداء اسود، فبيفتكروا انه ده وانج وبيروح الشيخ الاول علشان يفحص الجثة، ولكنه بيتفاجئ انه ده مش وانج اصلا. ولما
بيشوفوا الشيخ التاني بيعرف انه تلميذ في الطائفة الشيطانية. وفجأة بيخرج وانج من البحيرة الملعونة، فبيتصدموا الثلاث شيوخ انه وانج خرج من البحيرة وهو سليم وما فيهوش اي حاجة خالص، وبيكونوا شاكين انه ده شبح وانج ولا حاجة. فبيسلم عليهم وانج عشان يطمنهم انه كويس، وده بيخلي الشيوخ المصدومين اكتر واكتر انه وانج لسه عايش رغم انه في نص البحيرة الملعونة. فبيسألوا الشيخ الثالث انت بتعمل ايه هنا يا وانج؟ استنى، انت ازاي عايش اصلا؟ فبيضحك وانج وبيقول له ما تخافش يا معلم، فالشيخ الرابع قال لي اني لازم اتدرب في البحيرة عشان ارفع من قوتي، وعلى عكس المتوقع في تأثيرها طلع جامد قوي وقدرتي زادت بشكل كبير جدا على عكس ما كان وضعي من قبل. فبيستغرب الشيخ الاول وبيقول له انت بجد كويس يا وانج؟ يعني مش حاسس باي مشاكل من اي نوع بعد ما دخلت المية المشؤومة دي؟ فبيرد وانج في الاول ما كانش في اي تغير ملحوظ، بس بعد ما شربت المية الملعونة بتاعت البحيرة قدرت ارفع من صخلي بشكل كبير وحتى حصلت على الجسد الذهبي. فبيتجنن الشيخ الثالث وبيقول له انت بتستهبل يا وانج، تشرب ايه من البحيرة؟ احنا بالكاد عرفنا ننجو بحياتنا لما لمسنا المية الملعونة دي، وانت بتقول انك شربتها ولسه قادر تكلمني؟ فبيسأل الشيخ الاول ممكن تقول لي ايه اللي حصل لمحارب الطائفة الشيطانية دي؟ فبيقول له وانج انا خلصت عليه، هل في مشكلة؟ فبيتضايق الشيخ الثاني وبيقول وانج احنا مبهورين انك قدرت تدخل البحيرة المحظورة وكل حاجة، بس ده برضه مش مبرر انك تكذب علينا بالشكل الواضح ده. ازاي يعني قدرت تقتل محارب متمرس وبيملك جوهر شيطاني وانت مش بتمتلك مركز صقل ولا عرفت تخترق اول مستوى حتى؟ فبيكمل الشيخ الثالث كلام الشيخ الثاني صحيح، فمش اي حد يدخل الطائفة الشيطانية، فحتى العباقرة مش كافيين لدخول طائفتهم، وانت بتقول انك قتلت واحد من النخبة عندهم بكل بساطة كده. فبيضحك وانج وبيقول بس انا بجد بقول الحقيقة، انا فعلا خلصت على الراجل ده. فبيضحك الشيخ الثاني وبيقول طيب في الحالة دي ما تورينا مهاراتك، يلا تعالى وسدد لي الضربة اللي غلبت بيها المتدرب الشيطاني اللي قتلته من شوية. فبيقلق وانج وبيكمل انت متأكد من الكلام ده؟ فانا قتلته بضربة وما اعرفش ايه اللي ممكن يحصل لو انت خدت نفس مقدار القوة بحالتك الحالية دي. فبيضحك الشيخ الثاني وبيقول له انا خسرت اكتر من نص قوتي، بس لسه بملك قلب وروح سيد القبضات اللامتناهية يا ولد، فاضرب اقوى ضربة عندك. وانا وقبل ما يكمل بيكون وانج هاجم عليه بهجمة متفجرة بيكسر بيها المكان بالكامل. فبيصدموا الشيوخ لانه وانج بجد اثبت انه قوته فعلا حقيقية وقدر انه يغير قدره من شاب ضعيف لمحارب قادر على مجاراتهم في القوة. وبيقول الشيخ الثاني هنعمل ايه كده؟ وانج بقى بيملك الطاقة المحظورة في جسمه وهيجي اليوم اللي هينتهي بيه المطاف زينا. فبيقول الشيخ الاول ما اظنش انه الموضوع هيكون نفسه مع وانج، انا كنت فاكر انه محظوظ بس الموضوع باين انه مهارة اكتر من كونها حظ. فلو تفتكر لما تشاو فضل يهجم عليه بالهجمات الروحية هو فضل عايش رغم انه واحد تاني لو كان مكانه كان مات فورا. فممكن السبب في كون وانج غير قادر على الصقل هو امتلاكه لقدرة قادرة على التغلب على العيب الخاص بالمهارات المحرمة، يمكن علشان كده هو قدر يصمد لحد الان بدون اي ضرر يذكر. فبيرد الشيخ الثالث انا سمعت عن الموضوع ده قبل كده، جسد شديد الندرة ما ظهرش غير في العصور القديمة، الجسد المنفرد الاسطوري اللي قادر على التصدي لجميع انواع السموم والعلاج من اي اصابة. اظن انه اسمه جسد اليانج النقي. الجسد ده قوي جدا لانه كان قادر على التركيز على التدريب والصقل، ولكن في عيب خطير قوي وهو انه بمجرد ما يتعامل مع اي سيد بغض النظر عن عمره هيخسر تأثير اليانج النقي وهيرجع جسده عادي تاني. طبعا وانج بيكون مشلول من كمية الهبد ده، فطبعا الكلام ده غير صحيح، بالذات انه قبل ما يجي هنا تعامل مع السيدة الحمراء وما خسرش قدرته على الحصول على 60 يوم في الدقيقة. فبيسأل وانج بما اني دلوقتي بقيت قادر على الصقل وامتصاص الطاقة المحظورة هل ممكن تعلموني المهارات المحظورة بتاعتكم؟ فبيقول الشيخ الاول انت شجاع جدا يا ولد، فحتى اشجع الشجعان محدش فيهم هيتجرأ على شرب مية البحيرة الملعونة دي، بس ده برضه مش معناه انك بقيت مستعد. فالتقنيات بتاعتنا في مستوى مختلف تماما عن لعنة البحيرة المحظورة، فزي ما المهارات دي هترفع من قوتك بشكل كبير فهي تذكرة لهلاكك، وصدقني انت مش مدرك قد ايه هي مدمرة، ففكر بعناية قبل ما تكمل في الطريق الواعر ده. فبيقول الشيخ الثاني ولو افترضنا انك بطريقة ما عرفت تتعلم المهارات الاربعة بتاعتنا فبمجرد ما هتخرج من هنا هتلاقي عدد لا يصدق من القتلة مستنيينك اسفل الجبل. فبسبب تعاملنا مع اغلب الطوائف لحماية طائفة الشيان حصلنا على اعداء بعدد شعر الراس، ولو حد عرف انك تلميذنا مباشرة هيتم مطاردتك من فنانين الفنون القتالية العظماء، لانهم فاكرين انه مستخدمين الفنون المحظورة هم لعنة لازم يتم التخلص منها، بالذات الطائفة الشيطانية اللي اول ما هيعرفوا انك تعلمت التقنيات المحظورة هيعملوا اي حاجة عشان يحصلوا على جثتك. فبيستغرب وانج وبيسأل بالمناسبة هي ليه الطائفة الشيطانية عاوزة تدخل المستشفى؟ فبيرد الشيخ الثالث لانهم عاوزين يحصلوا على التقنيات المحظورة اللي تعلمناها. فبيرد وانج مش انت قلت ان الكل شاف عواقب استخدام التقنيات المحظورة بتاعتكم؟ فبيقول له الشيخ الثاني ده صحيح، بس الطائفة الشيطانية مختلفة عن باقي الطوائف، فاهم حاجة عندهم هي القوة بغض النظر عن العواقب، فهم عاوزين يستخدموا الطلاب اللي عندهم عشان يتعلموا
يتعلموا التقنيات بتاعتنا ويسيطروا على العالم. عشان كده احنا فضلنا موجودين في المكان ده عشان نحمي البحيرة والتقنيات المحظورة ونحمي العالم من الخطر العظيم ده. فبيشكرهم وانغ وبيوعدهم انه هيتعلم التقنيات المحظورة ويحاول يستخدمها عشان يوقف الطائفة الشيطانية واي حد بيحاول يتسبب في الاذى للناس. وبيشوف وانغ بيتدرب على الفنون المحظورة الخاصة بالشيخ الثاني، وخلال التدريب بيفقد احد اصابعه من قوة الطاقة اللي بيستخدمها. فبيقول وانغ عشان كده الشيوخ كانوا بيحذروني من خطورة المهارات دي، فمجرد التدريب على المهارة كلفني قطعة من صباعي. لولا اني بملك نظام العلاج الخارق ما كنتش هكون قادر على تحمل تدريب واحد من التدريبات الخطيرة دي. الموضوع مؤلم وصعب ولكنه يستحق كل اللي عانيته عشان اوصل للمرحلة دي. وخلال التدريب بيعدي الشيخ الثاني بجوار وانغ وبيكون شايل حاجة في ايده، فبيتفاجأ وانغ وبيقول اوف يا معلم ايه اللي انت شايله ده وليه ريحته وحشة قوي كده؟ فبيقول له المعلم وانغ ده الغداء اللي المفروض عمله الشيخ الرابع لينا عشان ناكله. انا قلت لهم انه مفيش داعي نتعب الراجل المتخلف ده معانا، دلوقتي انا مضطر ارمي المخلفات النووية دي في حتة بعيد بدل ما تموت حد ولا حاجة. بالمناسبة انت عملت ايه في التدريب اللي قلت لك عليه؟ اكيد الموضوع صعب مش كده؟ فبيضحك وانغ وبيقول له في الحقيقة انا كنت فاكر ان الموضوع هيكون خطير بس انا قدرت اتقن المهارة اللي انت علمتها لي. فبيضحك الشيخ الثاني وبيقول له انت فاكر عشان تحملت المية المحظورة تبقى قادر على تعلم التقنيات في 3 ايام؟ انا عارف انك بتمتلك الامكانيات بس انت مش بالجمدان ده اللي يخليك تخلص مهارة تعبت فيها سنين عمري علشان اتقنتها علشان انت تتقنها بالفترة القصيرة دي. فبيقول له وانغ لا يا معلم صدقني انا فعلا اتقنت المهارة بشكل كامل. فبيضحك الشيخ الثاني وبيقول طيب في الحالة دي وريني انت عرفت توصل لحد فين في المهارة بتاعتي. وده طبعا بيوتر وانغ وبيقول له مش الافضل انه احنا نستنى لحد ما ندخل ساحة التدريب؟ فانت اخر مرة قلت لي اني اوريك مهاراتي كسرت بيك المكان. فبيكمل الشيخ الثاني لا المرة اللي فاتت انا كنت مش مركز معاك لكن انا دلوقتي في كامل تركيزي ومش هتعرف تعمل معايا حاجة. فبيستخدم وانغ تقنية الكفوف الشيطانية وبيهجم على الشيخ الثاني بشكل مباشر وبيرميه لبعيد جدا. فبيطير الاكل اللي كان مع الشيخ الثاني وهنا بيدخل تشاو معاه عدد كبير جدا من المحاربين وبيقول انا مش قلت ليكم؟ يمكن انا تاخرت بس انا رجعت ليكم اهو فاستعدوا عشان انا. وقبل ما يكمل كلامه بيلاقي الاكل المعفن اللي كان مع الشيخ الثاني واقع على دماغه. فبينهاروا كل اللي موجودين من ريحة الاكل لانه بتكون فظيعة جدا. فبيشتعل تشاو من الغضب وبيسأل عن مين اللي رمى البتاع ده عليه بس من كتر القرف مش بيستحمل وبيفضل يرجع. فبيتضايق تشاو من اللي حصل وبيقول الاخ باي اللي حصل ده قمة في الاهانة، هتسيب المعاقين دول يفلتوا بفعلتهم دي؟ فبيسأل باي انا عايز اعرف مين الشخص المسؤول عن الشيء ده وليه رمى الحاجة دي على الشيخ تشاو. فبيضحك وانغ وبيقول في الحقيقة احنا كنا ناويين نرمي البتاع ده بعيد عشان ما حدش يتعرض للاذى بس باين ان القدر شايف انه الخرا ده لايق قوي على تشاو. فبيتعصب باي وبيقول انتوا فاكرين ان اللي عملتوه ده عادي؟ انتم في مصيبة دلوقتي. انا بايون نائب عن قاعدة تنفيذ القانون في الطائفة جاي افهم ازاي مستشفى المعاقين سمحت بقبول التلاميذ بدون اذننا احنا. فبيتضايق الشيخ الثاني وبيقول وانت فاكر ان انتم مأسيادنا عشان تأمرونا نعمل ايه وما نعملش ايه؟ وانغ هو تلميذنا احنا الاربعة ومحدش هيعرف يقرب منه طالما احنا عايشين هنا. فبيضحك باي وبيقول اوه شيخ القبضات المعاق انت لسه سنك طويل قوي انا اخر مرة شفتك فيها. هل فاكر انه علشان زمان كانوا بيمجدوا فيك هتعرف تكلمني زي ما انت عاوز؟ وانغ هناخده علشان نعدمه بسبب افعاله ومفيش حاجة هتعرف تعملها لا انت ولا الشيوخ الثلاثة الباقيين. فبيطلع الشيخ الثاني هالة قتل مرعبة وبيقول بما انه الوضع وصل لحد هنا فالخلاف مش هيتحل الا بالدم. قرب بس لوانغ وهوريك مين فينا اللي هيبقى معاق. وفجأة بيطير واحد من الموجودين وبيقول له لو انت قد كلامك وريني هتعرف تعمل ايه. وبيطلع انه ده سيد قاعة تنفيذ القانون جيانج تشي. فبيتفاجئ الشيخ الثاني وبيقول السيد جيانج انت بتعمل ايه هنا؟ فبيقول له جيانج سيد القبضات في سبب وجيفي عدم جعل اي حد يكون تلميذ ليكم عشان معاناتكم محدش يكررها ويعاني زي ما انتم عانيتم في حياتكم. هدفنا هو ان احنا نوقف شلال الدم والتضحيات اللي انتم قمتم بفتحه ونضمن انكم هتعيشوا ما تبقى من حياتكم بامان. فانا بكلمك بكل ود على اساس انك السيد العظيم اللي كانت الطائفة بتعتمد عليه وبتحترمه في الماضي. سلمنا وانغ علشان اللي بتعمله ده يعتبر عصيان للاوامر. فبيقول له الشيخ الثاني ده مش هيحصل، وانغ تلميذنا ولو حد قرب منه كانه بيعادينا احنا. فبيتعصب جيانج وبيقول انا حاولت احل الخلاف اللي ما بيننا بالسلام بس انت اللي كابرت واستمريت على عنادك فما تلومش غير نفسك على اللي هيحصل بعد كده. فبيضحك باي وبيقول باين انك زهقت من حياتك يا عجوز لدرجة انك عاوز تتحدى الشيخ جيانج
جانج في قتال، لو عاوز تموت فتعال وانا هخلص عليك بنفسي. فبيضرب الشيخ التاني باي بركلة قوية جدا بتطيره من قوتها. فبيتعصب جانج وبيقول سيد القبضات، هل بجد اللي انت بتعمله عشان الشاب ده ليه داعي اصلا؟ في افضل الاحوال انت قعدتم مع الشاب ده لشهر او اكتر، فما فيش داعي تضيعوا نفسكم علشانه. فبيتعصب الشيخ التاني وبيقول احنا اللي بنحدد مين اللي يستحق اهتمامنا ولا لا، وطالما انتم مش مقدرين تضحيتنا فاحنا مستعدين نقلب عليكم لو لزم الوضع. وهنا بيظهروا بقى الشيوخ علشان يدعموا وانج. فبينبسط وانج ان الشيوخ بتوعه متمسكين بيه رغم كل المشاكل اللي تسبب بيها ليهم، وده بيجنن جانج اكتر وبيقول انتم مجانين، حرفيا الطائفة لو حبت تدمركم هتمحي اي اثر ليكم من الوجود. ليه انتم مستعدين تخاطروا بكل شيء بسبب الشاب ده؟ لكن ده مش مهم، بما انكم مصممين على اللي في دماغكم فما فيش حل غير التصرف معاكم كما يجب. انا ما كنتش عاوز اوصل للمرحلة دي، بس بما انكم عاوزين تعاودوا الطائفة فجاء الوقت اللي هيتم تدمير فيه مستشفى المعاقين بالكامل. وفجأة بيستدعي جانج مبنى ذهبي عملاق عشان يدمر المكان بالكامل. فبيضحك باي وبيقول انتم محظوظين قوي، السيد جانج استخدم احد اسلحة قاعة القانون، برج الحقيقة العظيم. السلاح ده من النادر استخدامه، انتم ليكم الشرف انه نهايتكم هتكون على ايد السلاح العظيم ده. فبيتضايقوا الشيوخ ثلاثة وبيقولوا لو غد دول كانوا عارفين من الاول ان احنا هنعاند معاهم ومش هنسلمهم وانج، عشان كده جهزوا سلاح من الفئة المتوسطة عشان يضمنوا انهم هيدمرونا. فبيتعصب الشيخ التاني وبيقول انت فاكر بجد ان قطعة الخردة دي هتكون كافية للتغلب علينا؟ باين انك نسيت من هم اعمدة الشيان الاربعة. وبيفعل الشيخ التاني قبضة البرق الاسطورية وبيدمر السلاح الخاص بجانج بضربة واحدة. فبيتصدم باي وبيقول مستحيل، انت ازاي دمرت برج الحياة؟ ده سلاح قوي جدا، المفروض ما تكونش قادر على خدشه بعد ما خسرت كل قوتك. وبيتصدم وانج وبيقول الله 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 الله، انا ما كنتش عارف انه الشيخ التاني قوي كده. لو دي قوته لما خسر مستواه فانا مش قادر اتخيل هو كان قوي قد ايه لما كان في اقصى قوته. فبيتعصب جانج وبيقول سيد القبضات، انت فاجئتني، ما كنتش عارف انه حتى بعد ما التهمت التقنيات المحظوره جسدك وحولتك لمحارب معاق للسعاده على استخدام تقنياتك القديمه. فبيكمل الشيخ التاني اسمعني كويس يا جانج، احنا يمكن خسرنا اغلب قوتنا بسبب التقنيات المحظوره، ولكن ده مش معناه ان احنا خسرنا قوتنا كمحاربين عظماء. فامشي من هنا بالادب قبل ما اقاتلك بجديه وابعتكم على قبوركم للطائفه. فبيتضايق جانج وبيقول له انت فاكر ان اللي عملته ده هيغير حاجه؟ وانج يعتبر تلميذ غير شرعي ليكم، فهو ما عملش الاختبارات اللازمه لدخول الطائفه، وانتم استغليتم انشغالنا عشان تخلوه تلميذ ليكم. فحتى لو عرفت توقفنا دلوقتي ده مش هيغير حقيقه ان الطائفه مش هتسيبه لحد ما تخلص عليه. فبيتضايق الشيخ التاني اكتر وبيقول له لو انت راجل انت واي حد من الطائفه بتاعتكم حاولوا تلمسوا بس وانج وشوفوا احنا هنعمل فيكم ايه. وبيقول تشاو يمكن يا سيد القبضات انت عرفت توقفنا لاننا ما كناش نعرف انك لسه بتملك جزء من قوتك القديمه، بس اللي بتعمله مفيش منه اي فايده. فحتى لو عرفت توقفنا النهارده فاحنا هنرجع يوم تاني ومستعدين ليكم بشكل افضل. فوروني هتقدروا تتصدوا لينا لحد امتى قبل ما تلتهم التقنيات المحظوره ما تبقى من جسدك المتهالك انت وبقيه الشيوخ. فبيتدخل الشيخ الاول وبيقول له في الحاله دي قول لينا انتم عاوزين ايه عشان نخلص من الصراع السخيف ده. فبيكمل تشاو الموضوع بسيط، بما انه وانج هو تلميذكم وجزء من الطائفه فلازم يلتزم بالعادات والتقاليد الخاصه بيها، وهو انه يواجه التلاميذ اللي في نفس مستواه في قتال عادل. عشان كده انا بتحدى وانج في قتال ضد باي والتلميذ زاو تشينغ وفقا لقوانين الطائفه. فالشخص اللي هيكسب في المسابقه هيقدر يحصل على مكانه الرسمي في الطائفه الخارجيه. ولكن الكلام ده مش بيعجب الشيخ الثاني وبيقول له بس ده قتال غير عادل بالمره، فوانج حرفيا ما كملش شهر واحد معانا عكس تلاميذكم اللي بقالهم سنتين في الطائفه وبيحصلوا على افضل العناصر وبيتدربوا على اقوى التقنيات في الطائفه. طبعا الشيخ الاول برضه مش بيعجبه الكلام، فقبول القتال ده يعتبر انتحار تام. فبيضحك تشاو وبيقول وميلان انه المفروض يكون القتال ده عادل، انتم اللي قمتم بمخالفه تعاليم الطائفه واخدتم تلميذ بدون علمها، فطبيعي لازم يتم معاقبه الشخص اللي اتجرأ على مخالفه طائفه الشان. اصل موضوع القتال ده كان شفقه مننا على الطالب المسكين اللي ضحكتم عليه، فلو اثبت انه يستحق الحياه فيتم السماح ليه بالاستمرار في الطائفه. طبعا الشيخ الاول برضه مش بيعجبه الكلام ده وبيرفض بشكل قاطع انه يبعت وانج في المعركه الانتحاريه دي. ولكن تشاو كان مستعد لكلامه وبيهدده انه لو ما وافقش على القتال ده ساعتها الخبراء والشيوخ العظام اللي بتمتلكهم الطائفه كلها هيعتبروا انه اللي بيعملوه ده انقلاب عليها وهيروحوا بنفسهم عشان يدمروا المستشفى بالكامل. ورغم التهديدات الصريحه والمرعبه دي لكن الشيخ الاول بيكون صامد ومستعد للقتال هو وكل الشيوخ معاه عشان وانج تلميذهم. فبيضحك تشاو وبيقول كنت عارف انكم
انكم مجموعة من المعاقين عديمين العقل، بما انكم مليتم من حياتكم كده، فشيوخ طائفة الشيان العظيمة هيحققوا اموراتكم وهيقدموا ليكم ميتة مريعة بنفس سوء مهاراتكم الملعونة. بس فجأة بيوقفوا وانج وبيقول له استنى، انت كنت فاكر ان الموضوع خلص بالسهولة دي؟ فبيتعصب تشاو وبيقول طفل حقير، ازاي تتجرأ وتتكلم معايا انا بالشكل ده؟ فبيقول له وانج انا هكلمك زي ما انا عاوز، بما انك الشخص اللي تحداني وطالما انت مصر على القتال فانا موافق، انا هقاتل ضد تلاميذك اللي عمال تتفشخر بيهم دول. فبيتصدم الشيخ الاول وبيقول استنى يا وانج، انت بتعمل ايه؟ الموضوع مختلف المرة دي، ممكن تموت بجد خلال القتال ده. فبيقول له وانج حتى لو حصل فالقتال يستحق، الناس دي مش بتفهم غير لغة القتال والمقاومة، ولو فضلنا ساكتين رغم ان احنا قادرين على القتال فهم مش هيكتفوا بإهانتنا، هياخدوا ارضنا وهيمحوا تاريخنا اللي بدوننا اصلا ما كانش هيكون ليهم وجود. عشان كده احنا لازم نقاوم، لازم نقاتل بحماس ضد الناس المحتلين دول عشان ننهي عليهم ونسترجع كرامتنا وحقنا اللي اخدوه بالباطل. فبينبسط تشاو وبيقول له انت شجاع يا ولد، خسارة انه نهايتك هتكون بالشكل ده، ولا يمكن انت تستحق الموت. ففي النهاية انت تلميذ الشيوخ الاربعة الملعونين دول، انا موافق انك تقاتل تلاميذي، بس الاول لازم اخلص حسابي معاك، فاللي عملته من قبل مش هينفع يعدي بالساهل. وفجأة بيهجم تشاو على وانج بقوة مرعبة بيكسر بيه الارض. وانج مش بيقدر يتصدى للهجوم طبعا بسبب فرق السرعة والمستوى اللي ما بينه وما بين تشاو، ولما تشاو بيلاقي انه وانج ما تأثرش من الضربة بتاعته بيروح علشان يكسر دماغه باقوى ضربة عنده، لكن وانج بيجهز الضربة السرية الخاصة بيه. فبيتصدم تشاو وبيقول ده مستحيل، ازاي تعلمت تقنية قبضات الظل؟ مش المفروض انك موجود مع الشيوخ الملاعين دول من شهر واحد؟ فبيضحك وانج وبيقول له انا ما عرفتش اتقنها بالكامل، بس لما شفتك ما كانش ينفع افشل في استخدام التقنية بتاعتي. فبيقع تشاو من كتر الألم بعد ما وانج ضربه لحد ما وقعه على الارض. فبيتصدم الشيخ الاول وبيقول هو انت ازاي علمت التقنية الظل في 3 ايام؟ حتى انت احتجت 4 سنين عشان تتعلمها. فبيرد الشيخ التاني صدقني حتى انا مش عارف، بس اللي انا متأكد منه ان الولد ده حالة استثنائية، فجسده فاشل جدا في استيعاب التقنيات العادية اللي بيتعلموها الخبراء، لكن لما بيتعلق الموضوع بالمهارات المحظورة وانج بيتحول لوحش عبقري قادر على اتقان القدرات دي في فترات قياسية. فبيتعصب جيانج وبيقول باي، بعد اللي حصل دلوقتي وانج ده ما ينفعش يعيش، فالطائفة عانت بالفعل بسبب العواجيز الملاعين دول، محدش فينا مستعد انه يظهر محارب تقنيات ملعونة تاني، انت لازم تقتله باي وسيلة. فبيرد باي ما تخافش يا سيدي جانج، هحرص انه المكان ده يكون قبر وانج هو وكل الشيوخ اللي في المكان ده. فبيروح باي علشان يهجم على وانج، ولكن وانج كان مستعد ليه وبيستخدم قبضة الظل عشان يعمل فيه زي ما عمل لتشاو، بس باي بيكون مستعد ومأمن نفسه بحيث ما يتأثرش بهجمة الظل بتاعت وانج، وبعدها بيسدد ليه لكمة قوية جدا بتوقعه على الارض. فبيخاف الشيوخ الاربعة على وانج لانه الهجوم الخاص بباي كان قوي جدا وخايفين يكون قتل وانج. فبيضحك جانج وبيقول ده 8 عيناتكم يا عواجيز، انا حاولت انهي الموضوع بشكل بسيط وسريع، بس انتم اللي كنتم مصرين انه الشاب ده يموت وهو بيعاني، دلوقتي مفيش حاجة تقدروا تعملوها علشانه. فبيقف وانج ولكنه بيكون مش قادر يقف من قوة الهجوم، بس باي مش بيخليه ياخد نفسه وبيهجم عليه بهجوم روحي جدا بيوقعه جثة على الارض. فبيروح باي عند جانج وبيقول له خلاص يا سيدي الموضوع انتهى، وانج فارق الحياة بشكل كامل ونهائي. بس المفاجأة هنا اللي ما كانش متوقعها انه وانج بيصحى ولا كأنه في حاجة حصلت له. فبيتصدم باي وبيقول له انت لسه عايش ازاي؟ انا متأكد اني دمرت مركز الروح بتاعتك، يمكن انت محظوظ وعرفت تنجو من الهجوم، مش مشكلة ده مش هيغير حاجة، فانا هضربك بقوة اكبر عشان اتأكد انك هتموت ومش هترجع ابدا. فبيتعصب الشيخ التاني وبيكون هيتدخل عشان ينقذ وانج، بس جانج الخنزير بيتدخل بحيث يمنع الشيخ التاني انه ينقذ وانج، وبيقول له انت رايح فين يا سيد القبضات؟ مش نسيت انه المعركة دي بين التلاميذ المفروض الشيوخ والمعلمين ما يتدخلوش فيها ابدا، ولا انت عاوز تسوى سمعتك كمعلم برضه؟ وبسبب الوضع الصعب الشيخ التاني مش بيكون في ايده حاجة غير انه يشاهد، وفي الوقت ده بيكون باي عمال يكسر في جسم وانج، وانج عاجز عن الرد لحد ما بيتوقف عن الحركة نهائيا. فبيفتكر باي انه المرة دي وانج خلاص مات بجد وانتهى الموضوع، بس وانج مش بيستسلم وبيصحى تاني، والصدمة بتكون مالية وش باي اللي بيقول انت مستحيل تكون انسان، انت ازاي لسه عايش؟ انا حرفيا كسرت اعضائك الحيوية 9 مرات، حتى لو كنت زومبي حتى لو كنت مين كان المفروض تكون مت من زمان، ازاي انت لسه قادر على الحركة؟ فبيقول له وانج انت فاكر ان ضرب الحريم ده هيكون كافي لقتلي؟ ولو كنت فاكر كده فالافضل تروح تشتغل في المطبخ احسن لك. فبيتعصب باي وبيهجم على وانج بكل قوته، بس فجأة الجسد الذهبي بيستجيب لإرادة وانج وعزيمته وبيملي جسد وانج بطاقة عظيمة جدا. فبيصد وانج ضربة باي وبعدها بيستجمع كل قوته وبيهجم على باي بلكمة صاروخية مدمرة
خميرة بيكسر بيها باي بالكامل. فبيتصدم الشيخ جيانج وبيقول انت بتهزر، الولد ده وصل لذروة مرحلة تقوية الجسد، حتى العباقرة اللي موجودين في الطائفة عندنا مش بيقدروا يوصلوا للمستوى ده غير بعد قرون من التدريب، وانت قدرت توصل للمستوى ده في اقل من شهر. وبيكمل الشيخ الاول الكلام زي ما توقعت، وانج بالفعل تلميذ عظيم وقدراته ابعد حتى من اللي احنا كنا متخيلينها بمراحل، ممكن يكون هو الشيء المفقود عشان يتغير العالم. فبيتعصب جيانج وبيقول باي بغض النظر عن الوسيلة، وانج ده لازم يموت النهارده. فالشكوك تحولت ليقين بعد ما اظهر الشاب ده قوته الحقيقية، ولو فضل عايش وتعلم تقنيات اكتر محدش هيعرف يسيطر عليه. فبيفعل باي القوة الكاملة لجسد التصلب بتاعه عشان يعرف يتغلب على وانج بأي شكل، وبسرعة البرق بيتحرك ناحية وانج علشان يقتله وبيصيبه بشكل مباشر. فبيسقط وانج من قوة الهجوم وبيكون عاجز عن الحركة. فبيقول له باي انت يمكن بتملك الجسد الذهبي، بس الخبرة والقوة مش موجودين عندك، فمهما حاولت مش هتعرف تتغلب علي ابدا. وده بيطمن جيانج انه باي هيقدر يخلص على وانج، وبيقول انا كنت عارف انه باي هو الشخص المناسب في المهمة دي، فهو الوحيد ما بين تلاميذ القسم بتاعي اللي فضل في عزلة لمدة 30 سنة عشان يرفع من مستوى قوته لأقصى مستوى ممكن. فبعد ما استخدم قوته الكاملة، حتى لو وانج اتعلم التقنيات المحظورة مش هيكون قادر على التغلب على باي، أحد أقوى 100 محارب بالطائفة. فبيدرك وانج خطورة الوضع اللي هو فيه، وبينادي على الشيخ التاني وبيقول له يا معلم أنا محتاج مساعدتك، عاوزك تجيب لي شوية من مية البحيرة اللي موجودة في المستشفى عندنا. فبيستغرب الشيخ التاني وبيقول له انت عاوز ايه من مية البحيرة؟ فبيرد وانج بما اني هخسر فانا ما ينفعش اموت وانا عطشان. طبعا بيتفاجئ الشيخ التاني من طلب وانج الغريب، بس باي بيكمل ضربه في وانج بدون اي رحمة، وده بيخلي وانج يطلب من الشيخ التاني انه يجيب المية في اسرع وقت عشان يعرف يقلب المعركة لصالحه. وبيقول في نفسه على حسب علمي محدش يعرف انه المية اللي في البحيرة دي ملعونة، فمحدش هيشك في الموضوع. لو استخدمت المية دي عشان ارفع من قوتي اكيد هحصل على ما يكفي من القوة كمان عشان اتغلب على باي. وبسبب اصراره بيروح الشيخ التاني علشان يسمع كلام وانج، وبعد شوية بيوصل الشيخ التاني بالمية اللي طلبها وانج. وبالوقت ده بيكون باي نازل ضرب في وانج ومش بيرحمه نهائيا. وبيقول باي انا مش عارف انت اتعلمت ايه من العواجيز الملعين دول، بس انت اكتر واحد قتلته في حياتي، رغم اني دمرت جسمك 20 مرة انت لسه عايش. خليني بقى علشان في حاجات اهم الواحد لازم يعملها غير قتلك. فبيرمي باي وانج بعيد عند الشيخ التاني. فبيقوم الشيخ التاني وانج وبيقول له انا اسف على التأخير، انا جبت لك المية اللي انت طلبتها، انا اسف اني تسببت في كل ده ليك، بوعدك اني هاخدك دلوقتي انا وبقية الشيوخ وهنهرب مع بعض بحيث محدش من الاوغاد دول يقرب ليك ابدا. فبيقول له وانج مفيش داعي للقلق يا معلم، فبفضلك حصلت على العنصر الاخير اللي انا محتاجه عشان اعرف اخلص المعركة دي. وبعدها بيشرب وانج المية الملعونة. بيستغرب جيانج وبيقول هو بيعمل ايه الولد العبيط ده؟ هل فاكر بجد ان شوية المية دي هتكون كافية للتغلب على باي؟ وبيجي باي وبيقول ما كنتش عارف انك عطشان قوي كده يا وانج، مش مشكلة لو عاوز تموت بعد ما تشرب مفيش مشكلة عندي، انا هسيبك لحد ما تخلص. المهم بيخلص وانج شربة المية الملعونة، وبعدها بيتحدى باي وبيقول له بسبب غرورك انت خسرت المعركة دي. فبيتعصب باي وبيهجم على وانج بكل قوته عشان يخلص عليه، ولكن للمفاجأة وانج بيكون حصل على ما يكفي من القوة عشان يقدر يتصدى لباي بشكل كامل. وده بيصدم جيانج جدا وبيقول ده مثير للاهتمام. وانج رغم انه لسه مش قادر على باي لكنه قدر يرفع من ثقله بشكل اكبر من قبل. دلوقتي هو على بعد خطوة واحدة من ثقل الجسد الذهبي بتاعه، بس ازاي هو ما عملش حاجة غير انه شرب مية؟ هل ده السبب ورا التغير الغريب وثقته دي؟ فبيضحك باي وبيقول انا كنت عاوز اخلص عليك وانت قطعة واحدة يا وانج، بس بما انك مصمم انك تموت بأسوأ طريقة ممكنة فانا هحقق لك هدفك. وفجأة بيتحرك باي ورا وانج وبيلف دماغه، حرفيا الكل بيتشدله من كتر الصدمة، فما كانوش متخيلين انه باي هيستخدم الطريقة الشريرة دي في انهاء خصمه. وبيفتكر جيانج انه وانج مات خلاص، ولكن بقدرة قادر بيتحرك وانج ولا كأنه حاجة حصلت له. فبينزل الحدث ده على الكل زي الصعقة، انت ازاي عايش اصلا رغم اني كسرت رقبتك؟ ده الكلام اللي جه على بال باي، بس وانج بيرد عليه بالمية الملعونة اللي بتحرق وش باي. فبيستغل وانج الفرصة وبيستعد لانهاء المعركة، فبيعدل دماغه عشان يعرف يقاتل بشكل كويس. وبيتصدم جيانج جدا وبيقول يا ملاعين انتم عملتوا ايه في الولد المسكين ده؟ انتم حولتوا لي وحش. فبيروح وانج عند باي وبينزل ضرب فيه عشان يرد كل الضرب
الضرب اللي اكله منه. وبعد ما بيتاكد انه باي انتهى بيقول وانج: سيد جانج، انا كسبت المعركه ضد باي وبقيت تلميذ رسمي للطائفه الداخليه، فما فيش داعي اني اجي معاكم خلاص. فبيتعصب جانج وبيقول: انت مجنون؟ هل انت فاكر اني هسيبك عايش بعد اللي شفته ده؟ فبيرد الشيخ الاول: ايه يا جانج، هو انت هتخلف بوعدك؟ مش انت قلت ان اللي هيكسب هيكون تلميذ داخلي؟ وانج كسب، فما فيش داعي انك تقبض عليه. فبيرد جانج: انت مجنون تاني ولا ايه؟ انت ما شفتش الولد ده تصرفاته غريبه ازاي؟ حرفيا باي كسر كل اعضائه ودمر روحه 10 مرات وحتى كسر رقبته، ومع ذلك لسه عايش. عاوز بعد كل ده تقول انه وانج بتاعكم ده طبيعي؟ المفروض بعد اللي شفته ده اخده للطائفه عشان يتم فحصه، فمستحيل يكون ده مقاتل عادي، اكيد هو جاسوس من الطائفه الشيطانيه. فبيتعصب الشيخ التاني وبيقول له: انا كنت عارف انك مش هتلتزم بكلامك، انت لو ما سبتش وانج دلوقتي احنا. وقبل ما يكمل كلامه بيروح وانج ضارب جانج بالكف. فبيتعصب جانج وبيقول له: انت ازاي يا صعلوك تجرؤ على ضربي انا؟ فبيرد وانج: ومين قال لك ان انا جاسوس؟ انا دخلت اصلا الطائفه بتاعتكم بعد امر منكم وبعد ما خلصت اختباراتكم. حتى شوف انا معايا رمز السيده الحمراء اللي بيأكد اني انهيت مهمه القبول اللي في الطائفه. فبيتصدم جانج لما بيشوف الرمز لانه كل شيء اتغير بالكامل. وبنشوف جانج مصدوم انه وانج حصل على رمز السيده الحمراء. فبيقول له الشيخ الاول: اظن ان الوضع بقى صعب بالنسبه ليك، صح يا جانج؟ فمع رمز السيده الاولى وانج يعتبر قدم ونجح في اختبارات الطائفه، وهم اللي بعتيه يكون تلميذ عندنا، مش احنا اللي خليناه تلميذ عندنا من دماغنا. دلوقتي انت مالكش حق تقرب نهائيا لوانج، فهو كسب تلميذك وكمان حصل على اعتراف الطائفه. فبيضحك جانج وبيقول: حتى لو الكلام ده صحيح فده مش مهم، انت نسيت ان انا رئيس قصر القانون في الطائفه، فاي حاجه انا بعملها هي القانون. وانا بقول ان انا، وفجاه بيظهر الشيخ الرابع وبيضرب جانج على دماغه. فبيستغرب جانج وبيقول له: انت بتعمل ايه؟ ليه ضربتني؟ فبيضربه الشيخ الرابع مره تانية وبيقول له: انت عبيط، ده معاه امر من السيده الحمراء. فبيقول له جانج: بس هو مش بيملك مهارات طبيعيه. فبيضربه الشيخ الرابع للمره الثالثه وبيقول له نفس الكلام وانه معاه امر من السيده الحمراء. فبيحاول جانج يبرر موقفه للشيخ الرابع، ولكن الشيخ الرابع بينزل ضرب فيه لحد ما وش جانج بيبوظ حرفيا. فبيتضايق جانج وبياخد الناس اللي معاه وبيمشي من المكان. فبيستغرب وانج من ردة فعل جانج الغريبه تجاه ضرب الشيخ الرابع ليه. فبيفهم انه جانج بيخاف من الشيخ الرابع، عشان كده سمع كلامه من غير كلام كتير. وبعد ما بيخرجوا بيسأل واحد من اتباع جانج: يا معلم، هو انت ازاي خليت الراجل المعاق ده ذهنيا يضربك بالشكل المهين ده وبعدها سبته ولا كأنه في اي حاجه حصلت؟ فبيقول له جانج: لانك انت مش عارف اللي فيها. فلو ما تعرفش، الشيخ الرابع كان اسمه بصيرة النجوم، اللي كان معروف جدا بحكمته وذكائه الفائق، وبطريقه ما عرف انه هيحصل ليه مشاكل في تفكيره لو استمر في استخدام التقنيات المحظوره. فعمل قانون خاص جدا بقوانين خلت الطائفه مجبوره على حمايتهم والاهتمام بيهم، وبالذات هو. فبغض النظر عن اللي بيعمله محدش هيعرف يقرب ليه في الطائفه، حتى زعيم الطائفه لو مات على ايده محدش هيقدر يكلمه بسبب القاعده اللعينه اللي سابها قبل ما يتجنن. فبيستغرب تشاو وبيقول: مش انت قلت من شويه ان انت القانون؟ فايه المشكله لو كسرت عظم الراجل التعبان ده؟ فمش انت في النهايه القانون في الطائفه دي كلها؟ فبيضربه جانج وبيقول له: ولا انت جاي عشان تستفز بيا ولا ايه؟ انا بالفعل متضايق اني مش قادر انتقم من العجوز المجنون ده، فخلي يومك يعدي وخلينا نمشي من هنا. وبعدها بنرجع للشيخ التاني اللي بيكون مبسوط جدا انه كل شيء انتهى على خير، بس فجاه بيقع من كتر التعب. فبيروح وانج علشان يطمن عليه. فبيقول له الشيخ التالت: مع الاسف الشيخ التاني استخدم التقنيه المحظوره الخاصه به لوقت طويل جدا، وده اثر على جسده وتحمله بشكل كبير، عشان كده محدش فينا كان عاوز يعلمك التقنيات دي يا ولد. فرغم انها بتدي لك القوه اللي محدش يعرف يقف قدامها، لكن في المقابل بتاكل من عمرك وصحتك لحد ما تقضي عليك قبل ما تدرك حتى ان انت مت. فبيتصدم وانج وبيقول: بس الشيخ التاني كان بيحاول يحمينا، مفيش طريقه عشان نعالجه من الاثار الجانبيه لاستخدام التقنيه المحظوره بتاعته. فبيرد الشيخ الاول: الموضوع مش مشكله اصابه، فلو كان الموضوع ظاهر على جسده كنا استخدمنا الاكاسير، ولكن التقنيات المحظوره بتستهدف الروح نفسها، فمفيش حاجه ممكن تعالج الضرر الناتج عن التقنيات دي. اللي ممكن يعمل تاخير لتاثيرها هو اكسير عشبة طول العمر، ده بيقلل الضرر لكنه برضه مش كافي لعلاج كل شيء، ومع ذلك فالاكسير ده شبه انقرض وما تبقاش موجود في العالم. فبيكمل الشيخ الثالث وبيقول: اللي حصل النهارده ده عرفنا حاجتين يا وانج. الاول ان الطائفه بقى فيها ناس كتيره جدا بيكرهونا وعاوزين يتخلصوا مننا، فلازم نتعامل معاهم قبل ما يدمرونا. والشيء الثاني وهو الاهم، انك افضل من ان احنا نبخل عليك ونخاف من تعليمك بالشكل الصحيح، عشان كده هنبدا بتعليمك التقنيات الحقيقيه الخاصه بينا. فبيستغرب وانج وبيقول: استنى، التقنيات الحقيقيه ازاي؟ انا كنت فاكر انه قبضات الظل هي التقنيه السريه بتاعت سيد
القبضات. فبيقول له الشيخ التاني انت فاكر بجد ان تقنية ضعيفة زي دي هي السبب في تسميتي سيد القبضات؟ لو كده كنت مت من وقت طويل جدا. فالمهارة دي مهارة ثانوية بالكاد تعتبر مهارة بالنسبة لي. المهارة الحقيقية اللي خلتني الأقوى في مجال القبضات كانت قبضات سيد النجوم، أقوى هجوم قوي في العالم، وكل واحد من الشيوخ بيملك مهارة سرية بتخليه السيد في مجاله. بس احنا كنا خايفين من تأثيرها على حياتك، لكن بعد اللي شفناه النهاردة ما بقاش في داعي ان احنا نخاف عليك. فانت بتملك اللي محدش فينا حصل عليه، القطعة المفقودة في الفن المحظور، التجدد اللانهائي. فبيوافقوا كل الشيوخ انهم يعلموا وانج التقنيات السرية بتاعتهم بحيث يكون قادر على استخدامها في اي وقت. وبتعدي فترة ووانج بيكمل تدريبه مع الشيوخ، واللي بيكون بيحرز تقدم كبير جدا. فبينبسط الشيخ الثالث وبيقول انت فعلا وحش موهوب يا وانج لما الموضوع يتعلق بالتقنيات الملعونة يعني. فمعظم الناس بيعانوا الامرين عشان يتعلموا الاساسيات. فالتقنيات دي بتأثر بشكل كبير على صحة الواحد وبتخليه اغلب الوقت بيتعالج من الاصابات، ولكن انت قدرتك الاستثنائية على علاج الاصابات بتاعتك مخليك قادر على عمل شغل سنين في اقل من اسبوع. وبيروحوا بعدها علشان ياكلوا، بس بيلاقوا انه الاكل قليل جدا على غير العادي. فبيسأل الشيخ الاول هو ليه الاكل قليل قوي كده؟ مش انتم عارفين ان احنا هناكل مع بعض؟ فبيقول الشيخ الثالث من ساعة ما جيانج راح من عندنا والطائفة ما بقتش بتبعت الاكل، والامدادات اللي كنا متعودين عليها اتقطعت، فلازم نبعت حد عشان يروح يجيب الحاجة من عندهم. فبيقول الشيخ الاول طيب في الحالة دي روح هناك يا وانج، فانت بالفعل بقيت بتملك ما يكفي من القوة اللي تخليك تتحرك بالطائفة بحرية، فروح وهات الحاجة بتاعتنا وتعالى. فبيوافق وانج بدون اي اعتراض. فبيسأل الشيخ الثالث هل كانت فكرة كويسة انك تبعت وانج للطائفة؟ فغير انه لسه صغير في العمر، كمان الطائفة لسه واخدة موقف سيء منه، فممكن تحصل مشاكل لو راح لوحده. فبيقول له الشيخ الاول وده هو المطلوب، انه يعرف انه غير مرحب بيه ويمشي من الطائفة. فبيستغرب الشيخ الثالث وبيقول له وانت ليه بتعمل كده؟ مش انت كنت متمسك جدا بوانج؟ فبيرد الشيخ الاول وعشان كده انا عاوز اخلي وانج يمشي من المكان ده، فاحنا بالفعل عصرنا انتهى وحياتنا ما بقاش منها اي فايدة، عكس وانج اللي لسه في عز شبابه ويستحق حياة افضل من انه يقعد يخدم شوية عواجيز معاقين ما لهمش فايدة في الحياة زينا. فبيرد الشيخ الثالث انت نسيت اللي حصل لما وصل جيانج عندنا وقد ايه هو كان بيكره وانج، فلو قابله في الطائفة دلوقتي ممكن يسعى لقتله. فبيقول له الشيخ الاول ما تخافش انا كنت عامل حسابي، فانا قمت بوضع ختم عظيم في جسمه بحيث يساعده ويحميه في حالة ما حصل اي حاجة. فبيتصدم الشيخ الثاني وبيقول له الختم العظيم مش دي التقنية السرية بتاعتك واللي ما تقدرش تستخدمها غير 3 مرات طوال حياتك؟ انت مش خايف من العواقب؟ فبيقول له الشيخ الاول انا بالفعل شفت ما يكفيني من الحياة دي، جا الوقت اني اترك شيء للجيل الجديد واموت في سلام. وبنروح بعدها لوانج اللي بيكون وصل لمركز الطائفة اللي بيكون ضخم جدا. فبينبهر وانج لانه ما كانش متخيل انه طائفة الشان تكون عظيمة بالشكل ده، بس بيكون برضه مستغرب من الوضع. فرغم المباني الضخمة والعظيمة لكن ما فيش اي حد موجود في المكان. فبيروح علشان يشوف حد يكلمه وبيلاقي قدامه بنت شعرها بنفسجي بتجري لسبب ما. فبيروح وانج عشان يكلمها وبيسألها عن المدينة والسكان، ولكن الغريب اكتر انه البنت بتتجاهل كلامه وبتكمل جري. فبيجري وانج وراها لانه بيكون فاكرها ما سمعتهوش. ولما البنت بتلاقي انه وانج بيجري وراها بتترعب جدا وبتستخدم السيف الطاير بتاعها عشان تهرب من وانج، بس هي بتتفاجأ انه وانج مسك السيف بتاعها وطاير معاها برضه. فبيقول لها وانج انت خايفة من ايه؟ مش المفروض ان احنا محاربين واشقاء بنفس الطائفة؟ بالمناسبة انت كنت مستعجلة ليه؟ هل في حاجة مهمة وراكي؟ فبتقول له البنت انا كنت رايحة عشان اجمع شوية موارد للتدريب بتاعتي. فبينبسط وانج وبيقول يا محاسن الصدف، انا برضه كنت بنوي اروح للطائفة عشان احصل على موارد للتدريب بتاعي وللشيوخ اللي معايا. بما انك رايحة هناك ممكن نروح مع بعض؟ فمعلش دي اول مرة ليا في الطائفة فما اعرفش المكان كويس. فبتوافق البنت ولكن بتكون مكسوفة جدا بشكل غريب، لكن وانج بيفتكر انها محروقة منه عشان هو اكبر منها فبيتجاهل الموضوع. وبعدها بنروح لاجتماع محاربين الطائفة واللي بيكون بيضم اكبر واقوى المحاربين في الجيل الجديد، وعلى رأسهم الابن المقدس اللي بيكون موضع اهتمام كل اللي موجودين في المكان. فبيسألوا الموجودين الابن المقدس عن سبب وجودهم في الوقت ده. فبيقول لهم الابن المقدس في الحقيقة احنا موجودين عشان نرحب بالاخت العظيمة جينج، فهي احد المحاربات العظماء ونادر ما بتخرج من تدريبها المنعزل، فلازم نستقبلها بشكل كويس. فبيبداوا الموجودين يتكلموا عن السيدة جينج اللي معروف عنها بالعذراء الحديدية. فحرفيا وبدون اي مبالغة هي ما شافتش راجل طوال حياتها، طوال ال 530 سنة، حتى ابوها ما شافهاش لحد دلوقتي. فزيارتها تعتبر حدث استثنائي بالكامل والكل عاوزين يشوفوا شكلها. وبنرجع لوانج والبنت اللي معاه واللي بيكونوا قربوا للمكان. فبيسألها وانج عن اسمها، فبتقول له انها تلميذة عادية في الطائفة، فما فيش داعي انه يعرف اسمها ويقدر يناديها بالاخت الصغيرة. فبيقول لها
لها وانج انه هيساعدها في اي وقت لو واجهت اي مشاكل. وبعدها بيوصلوا الاثنين للمكان الموعود، واللي بيكون نفس المكان بتاع الاجتماع اللي شفناه من شويه. وزي ما حذرت يا صديقي الفنان، دي الطماطمايه اللي مع وانج. الطماطمايه اللي مع وانج دي هي جينج اللي ما شافتش اي راجل من 530 سنه، واللي الناس مستنياها تحت عشان يحصلوا على شرف مشاهدتها عن قرب. ووانج مش شافها، ده شافها وطار معاها، وناقص بس يسموا العيال باسامي قدهم. المهم يا شباب، بتنزل جينج في الساحه والكل حرفيا بيكونوا مشلولين. فمن الواضح انه العذراء الحديديه جينج اللي ابوها نفسها ما شافهاش من ساعه ما اتولدت، جايبه معاها راجل ما يعرفوهوش ولا عمرهم شافوه في حياتهم. فبيجي الابن المقدس وبيقوم بتحيه جينج وبيناديها بالسيده الحديديه. فبيستغرب وانج من الوضع وبيقول في نفسه غريبه، مش المفروض انه جينج قالت انها تلميذه جديده بالطائفه للكل بيعاملها بالشكل ده؟ المهم الابن المقدس بيسال السيده جينج هو مين الشخص اللي معاكي ده يا سيده جينج، لكن جينج مش بترد وبتتصرف ببرود شديد. فبيتفاجئ وانج وبيقول البنت اللي كان وشها شديد الحمره من كتر الخجل فجاه بقت بارده وحازمه في لحظه. باين فعلا انه جينج دي شخصيه مهمه، بس هي ليه كانت بتتعامل معايا بشكل مختلف لما شفتها من شويه؟ ممكن انا اكون سببت مشاكل ليها، فلازم افهمهم الوضع. فبيعرف وانج عن نفسه للموجودين. فبيستغرب الابن المقدس وبيقول وانج تشي غريبه، انا اول مره اسمع بيك. هل انت طالب جديد في الطائفه؟ بس لو فعلا انت طالب جديد، ليه السيده جينج خدتك معاها لحد هنا؟ وبسبب كلام الابن المقدس بيكون الكل شاكين انه في علاقه بتربط جينج بوانج بشكل او باخر كده، بس محدش بيقول الكلام ده قدامها لانهم بيكونوا خايفين منها لسبب ما. وبيكمل الابن المقدس انا مش عارف انت ازاي قابلت السيده العظيمه جينج، بس ده مش مهم دلوقتي، امشي من هنا. فانت عمال تزعج السيده جينج بوقوفك جنبيها بالشكل الغبي ده. فبيتضايق وانج وبيقول له وانت مال امك؟ هل السيده اشتكت ليك؟ لو انا فعلا مصدر ازعاج ليها كانت هتطلب مني ان انا امشي. فبيتعصب الابن المقدس وبيكون رايح علشان يضرب جينج، لحد ما بيوصل واحد من الشيوخ الاربعه الكبار لطائفه الشيان، واللي بيوصلوا بيعلن عن سبب الاجتماع الحالي، واللي بيكون مسابقه لتقسيم الموارد والعناصر اللي المستشفى المعاقين كان بتحصل عليها خلال السنين اللي فاتت للفائزين في المسابقه دي. فبيستغرب وانج وبيسال استنى يا سيد، انت بتقول انه الموارد دي مخصصه بالفعل لمستشفى المعاقين، فليه بتقسموا العناصر بتاعتهم؟ ما هم موجودين في مكانهم محدش فيهم مشي. فبيقول الشيخ الرابع انت باين عليك جديد في الطائفه مش كده؟ هقول لك ليه، عشان باين ان انت مش عارف الطائفه واللي فيها قاعده خاصه بتقول انه المركز اللي مش بيمتلك اي طلاب في قسمه بيتحرم من الموارد اللي بياخدها عشان نوفرها للاقسام اللي تستحقها. فبيرد وانج طيب اذا في الحاله دي لو ظهر تلميذ عند مستشفى المعاقين ساعتها يحصلوا على الموارد بتاعتهم مش كده ولا ايه؟ فبيرد الشيخ الرابع نظريا ده صحيح، بس احنا مش بنسمح لهم يحصلوا على تلاميذ، ولا حتى في تلاميذ بيقبلوا انهم يدخلوا عندهم، فمستحيل انهم يحصلوا على تلاميذ نهائيا. فبيضحك وانج وبيقول مفيش داعي اذا للمسابقه دي، فانا بالفعل تلميذ بمستشفى المعاقين وجيت عشان استلم الموارد بتاعتهم، فسلموا الموارد ليا فورا. فبيضحكوا كل اللي موجودين على كلام وانج السخيف. فزي ما قال الشيخ الرابع محدش عاوز يكون تلميذ لمستشفى المعاقين، حتى الطائفه نفسها عامله قاعده بتمنعهم من الحصول على طلاب. فبيكونوا فاكرين انه بيقول الكلام ده عشان يحصل على الموارد لنفسه، وبيحاول وانج انه يثبت كلامه لكن محدش بيصدقه. فبيقول للابن المقدس سيده جينج هل بجد شخص سخيف وتافه زي ده بيسعى انه يكون تلميذ لمستشفى المعاقين مستاهل انه يكون قريب منك وحتى يركب معاكي بنفس السيف؟ لكن جينج مش بترد عليه. وبيكمل الشيخ الثاني لو انت عاوز تحصل على الموارد فالافضل تحصل عليها عن استحقاق مش باستخدام النكت السخيفه. لو مستعد للمشاركه فجهز نفسك للمعركه اللي هتبدا دلوقتي. فبيستدعي الشيخ الرابع جبل ضخم عليه رموز خاصه، وبيكون الجبل الصناعي ده بيحتوي على 10 موارد خاصه بصقل مخصص لمستشفى المعاقين، فاللي هيقدر يمسكهم الاول هيحصل عليهم. وعلى طول بيستغل وانج الفرصه وبيروح عشان ياخد الحاجه قبل اي حد قبليه ويرجعها للشيوخ الاربعه بتوعه. فبيسال الشيخ الرابع سيده جينج المسابقه دي اتعملت بسبب انك رفضت تحصلي على الموارد دي، فلو عاوزه تاخدي الحاجه فالعناصر قدامك. لكن بترد جينج مفيش داعي، انا مش هستفيد من العناصر دي نهائيا، فخلي بقيه الطلاب يحصلوا عليها. فبيضحك الابن المقدس وبيقول طيبت القلب زي عادتك يا سيده جينج، الحاله دي انا مش هشارك برضه عشان ادي فرصه للطلاب المبتدئين انهم يحصلوا على اي حاجه ترفع من مستواهم شويه. وبعدها بيؤمر باقي اتباعه انهم يروحوا المسابقه ويركزوا على وانج. وبنفس ذات الوقت ده بيكون وانج بيجمع العناصر، لكن فجاه بيهجم عليه واحد من اتباع الابن المقدس. فبيساله وانج انت بتهجم عليا ليه؟ ما تاخد انت برضه العناصر. فبيضحك التابع وبيقول له وانت مين عشان تأمرني؟ انا لو عاوز اقتلك محدش هيمنعني. وبعدها بيهجم على وانج بشكل مباشر للمره الثانيه، بس وانج بيستسلم وبيقول له انه مش عاوز يضربه. فبيسخر الابن المقدس من وانج بسبب الفعل الجبان ده، بس بمجرد ما بيستقر على الجبل بيهجم على التابع
وبيضربه على دماغه. فبيتعصب التابع وبيحاول انه يهجم على وانج، بس بيتفاجأ بوانج اللي بيمسكه من ايده ومش بيحله خالص وبيرميه من الجبل، وبيروح ياخد الرمز الاول. وبيكمل وانج تجميع في الرموز لحد ما بيلاقي واحد من المحاربين بيوقفه وبيقول له انه خد اكتر من رمز ولازم يسيب واحد عشان باقي المنافسين. طبعا وانج بيقول له انه مش هيعمل كده لانه الحاجات دي اصلا بتاعت المعلمين بتوعه. فبيتضايق المحارب وبيقرر انه يقاتل وانج عشان يسيب واحد من الرموز اللي معاه للبقيه. فبيهجم المحارب على وانج، ولكن وانج مش بيتحرك وبيتصدى للهجوم بتاعه بدون اي مشاكل. فبيتفاجئوا الكل لانه المحارب ده معروف بقدره تحمله الكبيره بين طلاب الطائفه. وفجاه بيفعل وانج الجسد الذهبي بتاعه واللي بيصدم الكل، لانه ده معناه ان وانج بيملك قوه محاربين النخبه زي الابن المقدس. والغيره هنا بتشتعل اكتر واكتر في قلب الابن المقدس ناحيه وانج، بالذات بعد ما سرق الاضواء منه. فبيهجم وانج على المحارب اللي كان موقفه، والمحارب بيخاف جدا على حياته. فبيدي وانج العناصر اللي جمعها واللي بتكون شارتين. فبيضربه وانج عشان كذب لما قال انه كل طالب لازم ياخد شارة واحدة بس، هو كان عاوز ياخد كل العناصر لنفسه. وبعدها بيكمل وانج طريقه في الجبل، ولكنه بيتفاجأ انه الطاقة اللي في المكان بتزيد بشكل كبير وبتصعب المسابقة مع كل مرة بيطلع الجبل. وفي الوقت ده بيكون باي وصل لأحد الرموز اللي موجودة على الجبل وبيقول اخيرا عرفت اوصل، الموضوع كان صعب فبسبب الطاقة اللي في الجبل معرفتش اطلع بسهولة، بس ده كويس، فالعنصر ده اقوى من باقي العناصر فالموضوع كان يستحق. ولسه هيكون بيكمل جملته الا وبيلاقي وانج اتحرك بسرعة البرق وخد الحاجة من ايده وهرب. باي هنا بيكون مش مصدق ازاي وانج بقى بالسرعة المرعبة دي من اخر مرة شافه فيها. فبيكمل وانج طريقه عشان يحصل على باقي العناصر اللي في الجبل. وفي المستوى ما قبل الاخير بيكون واحد من تلاميذ النخبة وصل لمنطقة الفخاخ، فبيهرب التلميذ من الفخاخ والسيوف بحيث يعرف يوصل للعنصر. وخلاص بيكون على بعد خطوة من الحصول على العنصر، لكنه بيتفاجأ بوانج اللي بتكون لأسلحة مخترقة جسمه ومكمل ولا كأنه في حاجة. فبيطلع الأسلحة من جسمه وبياخد العنصر وبيكمل طريقه. الواد بيكون مشلول من كتر الصدمة، فالسيوف اللي خارجة من شوية المفروض تكون قطعت وانج حتت، ومع ذلك هو مكمل ولا كأنه في أي حاجة حصلت. فبيتضايق الابن المقدس من الوضع ده. فلو وصل وانج للمستوى الأخير وأخذ كل العناصر ساعتها هيظهر قد إيه هو محارب قوي ويستحق يكون مع السيدة جين. فبيقرر إنه يروح بنفسه عشان يوقف وانج بحيث يتغلب عليه وياخد اللقطة منه. وبنفس ذات الوقت بيكون وانج وصل بالفعل لآخر رمز واللي بيكون على بعد مسافة قصيرة جدا ويحصل عليه. بس المفاجأة إنه الابن المقدس بيوصل عنده وبيرمي وانج بعيد عشان يعرف ياخد الحاجة قبله. وعلى الرغم إنه اللي عمله غير قانوني، لكن الكل بيكونوا كارهين وانج لأنه أخذ كل العناصر لنفسه. وبنفس الوقت محدش بيكره الابن المقدس، فعادي إنه يظلم وانج. فبيضحك الابن المقدس وبيقول انت كنت فاكر انك قوي لمجرد انك بتملك الجسد الذهبي وانك هتعرف تسرق مني الاضواء. بمجرد ما اخد العنصر ده هرجع اكسر عظمك وبعدها اخد باقي العناصر التسعه اللي معاك. فلما بيلاقي وانج انه الابن المقدس مش هيقاتل بشكل شريف بيستخدم قبضة الظل علشان يعذبه. فبيصرخ الابن المقدس من كتر الالم وبيقول له وانج لو ما سبتش العنصر ده هفضل اكسر فيك لحد ما تبقاش قادر على استخدام الفنون القتاليه. فبيترعب الابن المقدس من تهديد وانج وبيقرر انه يسيب العنصر الاخير لوانج. فبينبسط وانج انه حصل على العناصر اللي كانت هتتسرق من مستشفى المعاقين. بس لما بينزل من الجبل بيهجم عليه الابن المقدس بسبب اللي عمله معاه فوق الجبل، لكن وانج بيتفادى الهجوم وبيهرب منه. فبيروح الابن المقدس وراه وبيقول له انت فاكر اني هسيبك؟ انا هفضل وراك لحد ما اخلص عليك على اللي عملته فيا في الجبل. فبيروح علشان يهجم عليه، ولكنه بيتفاجئ انه وانج راح يستخبى ورا جينج، ولسبب ما جينج مش بتبدي اي ردة فعل تجاه الموضوع. فبيستغل وانج الفرصة وبيستخدم تقنية الظلال وبيهجم على الابن المقدس من ورا جينج. فبيتعصب الابن المقدس بسبب اهانة وانج ليه وبيهجم عليه بكل قوته، ولكن وانج بيستخبى ورا جينج تاني وهي برضه مش بتبدي اي ردة فعل للوضع. فبيستخدم وانج قبضة الظل للمرة الثالثة وبيكسر عظم الابن المقدس. فبيتصدم الابن المقدس لانه بخلاف جينج ما كانش في حد قادر على التغلب عليه في الفنون القتالية. وبيعلن الشيوخ الاربعة اللي في الطائفة عن انتهاء المسابقة بحصول وانج على كل العناصر، وبيقولوا مبارك ليك يا وانج، انت باين عليك محارب قوي جدا، بس انا اول مرة اشوفك. انت تبع انهي قسم؟ اكيد قسم التنين الابيض، اعلى قسم بالطائفة مش كده ولا ايه؟ فبيقول وانج لا انا زي ما قلت لكم انا التلميذ الاول والوحيد لمستشفى المعاقين. فبيتضايق الشيخ الرابع وبيقول له خلاص انت قلت النكتة دي من قبل وما كانتش حلوة خالص، فاقول الحقيقة انت من انهي قسم علشان اعرف اكرمك. فبيرد وانج وانا هكدب ليه يا سيد؟ انا زي ما قلت انا التلميذ الاول والاخير لمستشفى المعاقين، وحتى اني اتعلمت كل التقنيات المحظورة بتاعتهم، وافتكر انا قلت الكلام ده قبل ما ادخل، ومع ذلك محدش فيكم اعطى لكلامي اي اهتمام. فبيأمر الشيخ
الشيخ الرابع اللي موجودين انهم يبحثوا في الموضوع ويتاكدوا ما اذا كان الكلام ده حقيقي ولا لا، ولما بيدوروا بيلاقوا فعلا انه كلام وانج صحيح. فبيتصدموا كل الحضور من الموضوع ده، لانه الطائفه معرفه الكل انه بسبب الاعمده الاربعه الطائفه كانت على وشك السقوط بالفوضى، وده السبب الرئيسي في انه مستشفى المعاقين في الحاله المزريه دي. المهم بيكمل الشيخ الرابع بطاقه الطائفه كلامه وبيقول: يا ولد اللي انت بتقوله ده مش معقول، ازاي انت تلميذ لمستشفى المعاقين الملعونه ديك من غير ما تحصل على اذن الطائفه؟ هل انت فاكر ان احنا هنسيبك بعد الجرم العظيم اللي انت عملته ده؟ فبيقول وانج: انا اللي مش هسيبكم، ازاي تجرؤوا على اخذ العناصر الخاصه بمستشفى المعاقين وتوزعوها على الناس ولا كانها فلوس ابوكم؟ فبيتعصب الابن المقدس وبيقول: اللي حصل ده قمه الاضمحلال يا سيدي، ازاي نسمح لطائفتنا تحتوي على تلميذ للشيوخ الملاعين اللي كانوا السبب في خراب الطائفه؟ احنا لازم ناخد الموارد اللي حصل عليها وانج من المسابقه ونقوم بسجنه بسبب تعلمه للتقنيات المحظوره. فبيضحك وانج وبيقول: وانت مين اللي دخلك في الكلام ياض؟ مش انا والشيخ الرابع بنتكلم مع بعض، لما الرجاله تتكلم الجراوي تقطم من سكات. فبيتعصب الابن المقدس وبيروح علشان يضرب وانج، بس وانج زي العادي بيستخبى ورا جينج. فبيتعصب الابن المقدس وبيقول: انت يا جبان يا وانج، لو راجل تعالى وقاتلني، راجل لراجل هنا. فبيقول له وانج: وانا ليه محتاج اعمل كده؟ انا اثبتت بالفعل مين الاقوى بينا لما قتلتك في الجبل. دلوقتي ايها الشيخ الرابع انا كسبت وحصلت على الرموز العشرة، فنفذ وعدك واديني العناصر الخاصه بمستشفى المعاقين. فبيوافق الشيخ الرابع وبيبعت الخدم عشان ينقلوا الحاجه زي ما وعد وانج. وبنرجع للشيوخ الاربعه اللي بيكونوا قلقانين جدا على وانج بسبب تاخره. فبيقول الشيخ الثاني: هل انتم متاكدين ان وانج كويس؟ فانا خايف يحصل ليه حاجه. فبيقول له الشيخ الثالث: ما تخافش، الولد ده بالفعل بيملك معظم مهاراتنا القويه، فيقدر يتغلب على اغلب المشاكل. اتمنى طائفه كويسه تحتوي موهبته، لانه حرام شخص زي ده ينتهي بيه المطاف مع مجموعه من العواجيز الضعفاء زينا. وفجاه بيلاقوا الشيوخ الاربعه مجموعه من الخدم بينقلوا عناصر كتيره جدا عندهم، فبيستغربوا من الوضع لانه العناصر دي كتيره جدا وهتكفيهم لوقت طويل قوي. فبيسالوا الخدم عن سبب نقلهم للعناصر دي. فبيجي وانج وبيقول: انا بعتذر عن التاخير يا معلم، الموضوع خد مني وقت، بس انا كنت قدها وعرفت اجيب العناصر ليكم. فبيصدموا الشيوخ الاربعه انه وانج هو اللي جاب العناصر دي كلها لوحده. فبيشكروا الشيوخ وانج لانه بدون مساعدته كانوا هيموتوا مع نقص الموارد. وبتعدي الايام وبيكمل وانج حياته مع الشيوخ الاربعه زي العادي، بس فجاه بيظهروا اثنين من الشيوخ العظماء الاربعه في مستشفى المعاقين. فبيقول الشيخ الثاني: السيد الاول والرابع، انا مبسوط جدا انكم جيتم، معقوله تكونوا افتكرتم اصدقائكم القدامى؟ عدى وقت طويل جدا على اخر مره شفناكم فيها. فبيقول السيد الرابع: انت محظوظ يا سيد القبضات، فحتى انا ما كنتش متخيل انك هتحصل على تلميذ عظيم زي وانج. على العموم انا مرافق للشيخ الرابع اللي عاوز يقولك على حاجه مهمه جدا. فبيقول السيد الرابع: اسمعني كويس يا سيد القبضات، اللي انت ما عملتوه ما ينفعش يعدي بالسهل. انت عارف ان السبب الاساسي في عدم السماح ليكم باخذ التلاميذ هو خطوره التقنيات المحظوره، وانتم المفروض تكونوا مدركين لخطوره حاجه زي دي. عشان كده انا بطالب منك تسلم وانج لينا، فحرام انك تدمر مستقبله عشان ترضي غرورك. فبيضحك الشيخ الثاني وبيتجاهل كلامه بالكامل. فبيتعصب السيد الرابع وبيقول له: انت فاكر اني بعذر معاك؟ مش علشان انا بتكلم بلساني معرفش اجبرك على تنفيذ كلامي. فبيضحك الشيخ الثاني وبيقول له: لو تعرف تعمل حاجه وريني. افتكر انه اخر مره قتلتك فيها خليتك على وشك خساره دراعك، لولا انه سيد الطائفه طلب مني العفو عنك كان زمانك موجود معانا في مستشفى المعاقين. فبيقول له السيد الرابع: انا مش جاي عشان استخدم العنف، في الاساس انا جيت عشان ابلغك وابلغ وانج بحاجه بحيث يكون عارف اللي بيحصل من حواليه. فلو ما تعرفش يا وانج، فالعالم السري هيفتح قريب جدا، والمكان ده بيحتوي على كنوز ملهاش عدد، ومن ضمن العناصر الثمينه اللي في المكان داك هي زهره اطاله العمر اللي بتعالج جزء من الاضرار الخاصه باستخدام المهارات الملعونه. وزي ما انت شايف يا وانج، معلمك بيعاني بسبب استخدامه للتقنيات المحظوره دي، فلو عاوز تنقذه فده الاشعار اللي بيخليك قادر تدخل العالم السري. لو مستعد تساعد معلمك فلازم تروح هناك، لانك لو ما عرفتش تحصل على الاكسير في الوقت المناسب فحياة سيد القبضات هتنتهي. فيا ترى وانج هيعمل ايه في الموقف الصعب ده؟ هل هيخاطر بحياته في العالم السري المجهول عشان يحصل على الاكسير وينقذ الشيخ الثاني؟ وليه السيد الرابع بيقدم المعلومة دي رغم كرهه لوانج وباقي الشيوخ؟ ده واكتر هنعرفه في الموسم الثاني من حكاية وانج الطفل المعجزة. فلو عجبكم الفيديو ده ما تنسوش ال7000 لايك والتعليقات والاشتراكات اللذيذة. واما عن سؤال حلقة النهاردة فهو هيكون كالاتي: ايه كان لقب السيدة جينج؟ اللي هيجاوب على السؤال ده صح هيظهر تعليقه معانا في بداية الفيديو اللي جاي. وبس كده يا شباب، اشوفكم ساعتها بخير ان شاء الله. ما تنسوش تصلوا على النبي الكريم وتذكروا الله. شكرا، سلام.